علينا لي كالكول كنقدروا نستوكيو فيهم لي دوني، كي نقدروا ناناليزيو بهم هذوك لي دوني اللي عندنا والريزولطا اللي كنوصلوا لهم. دونك باش كندويو على ليكسيل هو واحد طابلور. هاد لا نوسيون ديال طابلور مع الوقت طورات، مابقيناش كنقولوا طابلور، كنقولوا طابلور غرافور. علاش؟ حيت هاد لي طابلور ولاو كيعطيوك واحد سيرفيس اخرى، انه هذوك لي ريزولطا اللي كتوصل لهم كتقدر تبريزونطيهم على شكل دي غرافيك. كيف ما كنعرفوا حنا لي غرافيك ساهلين باش كيعطيونا واحد الفيزيون على ليفوليسيون ديال هذيك الريزولطا. يعني الا شفتي واحد الكورب غادي طالع، ما تحتاجش تبقى تقارن لي نومبر واش تزادوا ولا نقصوا، كيبان لك هذيك ليفوليسيون. دونك داكشي علاش الشركات ديال لي طابلور بحال مايكروسوفت اكسل زادوا هذيك لا نونسيون ديال غرافور. يعني ولاو مع الوقت تزادت هذيك السيرفيس ديال لي غرافيك. كيف ما كتشوفوا هذه هي الانترفاس. الا لاحظنا عندنا هنا دي كولون ودي لين. بالنسبه لي كولون غاديين باغ اوردر الفابيتيك، الا لاحظتوا هنا ا بي سي دي اف جي اش ياك. وبالنسبه لي سيلول راه غاديين بواحد لوردر، بالنسبه لي لين راه غاديين بواحد لوردر نيميريك. الا لاحظت هنا كيكون عندنا واحد خانات، عندنا بزاف ديال الخانات ولكن نسميهم سيلول، هما واحد لي سيلول. الا بغينا نعطيو واحد لا ديفينيسيون للسيلول، راه هي لانترسيكسيون ما بين واحد الكولون وما بين واحد اللين. بحال مثلا هاد السيلول اللي عندنا هنا راه هي لانترسيكسيون ما بين ما بين الكولون دي وما بين اللين 5. هاد لادغيس كنسميوها ادريس ديال هاد السيلول. ها هي كتكون ديما كتافيشي عندي هنا. ها هي مثلا ها هي مكتوبه دي 5. ديما كيافيشيو ليا الاسم ديال الكولون هو الاول، عادش النومبر ديال اللين. كنسميو هذه لادريس دو سيلول، ولا كنعطيوها واحد الاسم اخر اللي كتسمى ريفيرونس، يعني لا ريفيرونس ديال السيلول. مثلا الا دوينا هنا راه عندنا واحد ريفيرونس ديال السيلول بي 5. هذه مثلا دي 5، مثلا هذه دي 8، انسيان دو سويت. بالنسبه هنا قلنا هادو دي سيلول. الا خدينا اكثر من سيلول، خدينا سيلول ولا اكثر، ما كنبقاوش نسميوها سيلول، كنعطيو واحد نوسيون جديده اللي كتسمى بلاج. يعني اول حاجه دوينا على سيلول قلنا هي لانترسيكسيون ما بين لين و كولون. بالنسبه للبلاج هي بليزيور سيلول. من الاحسن خذوا شي ورقه والسيلو وحاولوا تاخذوا دي بريز دو نون، سيرتو الناس اللي كيقراو ولا غادي يدوزو دي زونتروتيان بحال هاد لي نونسيون راه كيسولوك عليهم. يعني واحد النهار ديال لونتروتيان ما كيعطيكش بيسي وكيقول لك وريني شنو كدير. تقدر تكون كتخدم باكسل مزيان ولكن ما عندكش هذوك لي زيليمون تيوريك ديالهم، ما تقدرش تجاوب بلا ما تشد البيسي. مفهوم؟ كتكون انت كيجيك داكشي راه ديجا عارفو ولكن ما كتعرفش تجاوب. بالنسبه قلنا اول حاجه سيلول هي لانترسيكسيون اونتر كولون اي لين. بالنسبه للبلاج قلنا هي بليزيور سيلول، يعني كندويو على دو سيلول او بليزيور سيلول ياك. هادوك لي بلاج كنلقاوهم على شكل دو تيب، سوا كيكونوا هادوك لي سيلول اتاشي لبعضياتهم. هنا كندويو على واحد البلاج كونتيني. الا خديت دي سيلول اللي كاع ما اتاشي لبعضياتهم، مثلا خدينا سيلول من هنا سيلول من هنا كل وحده من بلاصه، كندويو هنا على واحد البلاج ديسكونتيني. دونك في البلاج عندنا دو تيب، عندنا بلاج كونتيني وعندنا بلاج ديسكونتيني. بالنسبه للبلاج كونتيني كيكونوا هذوك لي سيلول اللي كيتكون منهم هذاك البلاج اتاش ياك. بالنسبه للديسكونتيني كيكونوا متفرقين. مفهوم؟ شكون اللي عنده شي كيسيون حد الان باش شوف بعدا واش كيتسمع كلشي ولا داوي غير راسك. نعم واخ. بالنسبه ل... بالنسبه ل... بالنسبه للبلاج هي هي دو سيلول ولا اكثر. يعني فاش كي خدينا دو سيلول ما كنبقاوش نسميوهم دو سيلول، كنعطيهم واحد النوسيون نقدروا نسميوهم بلاج. يعني فاش تسمع كلمه بلاج راه كنقصدوا بها اكثر من سيلول، يعني جوج ولا اكثر.
مثلا الا دوينا على هاد لي سيلول لي سيليكسيونيت هنا راه هما بلاج كيتسماو بلاج دو سيلول مفهوم. يعني فاش كندويو على سيلول راه هي وحده، فاش كندويو على بلاج راه هي واحد جوج ولا اكثر مفهوم. قلنا هادوك البلاج كاينين دو تيب، كاينين اللي كيكونوا كونتيني وكاين البلاج اللي ديسكونتيني. فاش كندويو على بلاج كونتيني راه هو واحد لي سيلول اللي اتاشي بعضياتهم، هي وحده حدا وحده ما متفرقينش، كنقدر غير بحال هكا نسيليكسيونيهم مفهوم. اما بالنسبه للديسكونتيني كيكون كل وحده في بلاصه بحال هكا مثلا، يعني متفرقين. مزيان دابا. يلا نكملوا ليكسبليكاسيون ديالنا. يلا لاحظتوا هنا بالنسبه للكلاسور ولا بالنسبه لواحد الفيشي اكسل، قلنا كيكونوا فيها دي كولون، كيكونوا فيها دي لين. هذوك لي كولون ولي لين كيعطيونا دي سيلول. هذوك لي سيلول الا دوينا على وحده ولا اكثر كنوليو ندويو على واحد البلاج اللي قلنا كاين كونتيني وديز كونتيني ياك. بالنسبه لهاد الاكسل فاش كتدخل الانترفاس ديالو كتلقى هنا لي زونغلي، بحال هنا عندك اكوي، هنا عندك انسيرسيون، هنا عندك ميزون باج، فورمول، دوني، ريفيزيون، افيشاج. هادشي غنشوفوه مع الوقت في كل مره غادي اي حاجه احتاجينها غادي ندخلوا ليها ونستعملوها. بالنسبه لهادوك كنسميهم دي زونغلي ياك. هنا اكسل كيعطيك انك الامكانيه انك تفتح بزاف ديال لي فوي يعني تقدر تانسيغي بزاف ديال لي فوي. ما عليك الا كتكليكي على ديك بلوس اللي عندك في الجنب ياك. عاد كيعطيك بوسيبيليتي انك تغونومي الفوي. مثلا باش نغونومي انا واحد الفوي كنجي عندها وكنكليكي على بوطون دروا وكنكليكي على غونومي ياك. نقدر نسمي اي سميه بحال مثلا انا مسمينا حنا انتروديكسيون ياك. كما انك كتقدر كتكولوغي هذوك لي فوي اللي عندك. علاش؟ باش كتسهل الرؤيه ديالهم. مثلا عندك واحد الفيشي اكسل فيها بزاف ديال لي فوي، كتكون انت على حساب الخدمه ديالك. مثلا اللي دوينا على الكونطابيليتي عندك عازل لي زاشا ولي فون، مثلا كتبغي تعرف ان لي زاشا ديرهم بواحد كولور ولي فون ديرهم بواحد كولور، حيت كما كنعرفوا الالوان كتجذب بالعين دغيا ماشي بحال الكتبه مفهوم. كنجي انا هنا بوطون درو كنكليكي على كولور دونغلي، بحال مثلا نجي هنا نعطيها البلو. هاي لاحظتوا ان انا عطانا بلو. أه بالنسبه فاش هاد لي سيلول الدور ديالهم شنو كنديروا فيهم؟ عندنا جوج الحوايج مهمين، اننا كنسيزيو فيهم لي دوني، يعني خاصنا نحطوا فيهم لي دوني ديالنا ولا لي زانفورماسيون. شكون اللي يقول لي شنو الفرق ما بين انفورماسيون وما بين دوني؟ مهم هاد الكيسيون، شكون اللي عنده الاجابه لي؟ شنو الفرق ما بين انفورماسيون وما بين دوني؟ اها ما سمعتش. هو دابا ديال الترجمه يعني او نيفو تكنيك شنو الفرق ما بين، كيفاش نفرق انا ما بين انفورماسيون وما بين دوني؟ واخا نكملوا نجاوبكم على الكيسيون. فاش كندويو على دوني كتكون هي واحد المعلومه ولا واحد لانفورماسيون اللي كتكون اليمونتير. كيفاش اليمونتير؟ بحال مثلا الا دوينا على الشيفر دافير، شنو هو الشيفر دافير؟ هو الا دوينا على الشيفر دافير راه هو البري فوا كونتيتي ياك. يعني فاش كندوي على الشيفر دافير هو راه انفورماسيون. علاش؟ حيت مازال نقدروا نقسموها لشحال من حاجه. الشيفر دافير مازال نقدروا نخرجوا منه البري، نخرجوا منه كونتيتي. اما فاش كندوي على البري ولا الكونتيتي هادو دي دوني،
ياك. هاد لي دوني كيكونوا إليمونتير، يعني ما يمكنش لك تقسمهم، مفهوم؟ هذا هو الفرق ما بين انفورماسيون ما بين دوني. لانفورماسيون كيكونوا فيها بزاف ديال لي دوني، لي دوني كيكونوا إليمونتير. بحال مثلا جيت عندك انا راه قلت لك راه درنا واحد لاشا بواحد البخي كذا ومع واحد الفورنيسور فلان فلاني. هادشي كامل اللي قلت لك راه هو انفورماسيون. جبت لك واحد لانفورماسيون، قلت لك راه درنا واحد لاشا وفيها البخي كذا ولوطو ديال تي في كذا. هادو كامله انفورماسيون. انت شنو كدير فاش كتبغي دير لا سيزي؟ كتبدا تحاول تخرج منها لي دوني، مفهوم؟ غادي تجي مثلا غادي دير لو نون ديال الفورنيسور، مثلا البري ديال لاشا، مفهوم؟ ماشي هادشي ماشي كيعني انك خاصك ديما تدخل ليكسيل لي دوني. تقدر تدخل انفورماسيون، مثلا شيفر دافير، راه شيفر دافير هو انفورماسيون، مفهوم؟ هذا هو بالنسبه للفرق ما بين انفورماسيون و دوني. اول حاجه فاش كنبداو حنا لاسيزي ديالنا كنديرو في هاد لي سيلول. كاين مثلا عندنا هاد لي سيلول كيكون عندهم، نقدروا ندخلوا ليهم دات، نقدروا ندخلوا واحد تكست، نقدروا ندخلوا واحد نومبر، ياك نقدروا ندخلوا مثلا شي حاجه مونيتير، ياك نقدروا ندخلوا دي نومبر سيونتيفيك، بورسونتاج. هنا بالنسبه للاكسل فاش كتدخل ليه اي رقم ولا شي حاجه هو كيعطيه فورما ستوندار. السيلول كتكون عندها فورما ستوندار، يعني تقدر تدخل فيها اي حاجه، تكست ولا دات ولا نومبر ولا مونيتير آه، ولا مونيتير. غير هو ملي كنبغيو نديرو واحد الكالكول ولا كتكون شي حاجه اللي حنا حسبناها، خاصنا باغ ديفو ولا قبل اننا نكونوا حددنا الفورما ديال هذيك السيلول. كيفاش؟ خاصني نقول بلي الاكسل نقول ليه بلي هنا غنحط لي دات. كيفاش كندير بحال هكا؟ خاصني نجي هنا نسيليكسيوني هاد مثلا هاد الكولون، وكنجي لهنا كنختار الفورما ديال هاد لي سيلول، كنختار الفورما ديال هاد البلاج كامل. مثلا كنجي كنقول ليه مثلا هنا نديرو نكتبو دات كورس ولا دات لونغ. شنو الفرق ما بين دات كورت ودات لونغ؟ بالنسبه لدات كورت كتعطيك غير بالارقام، بالنسبه لدات لونغ راه كيعطيك مثلا سميتو النهار اللي حنا فيه بالسميه ديالو والشهر. ناخذ اكزومبل مثلا الا درت دات كورت، فاش كنطابي بحال هكا مثلا الساعه 3 مثلا 2021، ياك ها هو كيخليها بحال هكا. الا بدلت الفورما ديالها، الا درت لها مثلا نبدل الفورما ديالها مثلا ندير دات لونغ، ها هو عطاك سامدي 6 مارس 2021. مثلا كون كانت هنا ما عنديش هذيك الفورما دات، مثلا كون كانت عندي نومبر، شنو غادي يطرا؟ تبدلات هذيك السيليكاج. يعني تقدر انت تكون حسبتي شي حاجه وتافيشها لك بحال هكا وليو انه يافيشي لك دات. دونك خاصك انت ديما تحدد الفورما ديال هذيك السيلول. ها هي فاش نرجع دات كورس، ها هي رجعت، مفهوم؟ هاد لي فورما راه كاين عندنا ستوندار، يعني هي اللي كتكون في الاول، يعني الاكسل غير كتحط فيه لانفورماسيون ما كيتدخلش. نسى الا خاصك تحدد ليه مثلا الا كنتي تكتب شي بلاصه نومبر، غير كتحدد ليه نومبر هنا مونيتير كونطابيليتي دات كور دات لونغ لور بورسونتاج فراكسيون سيونتيفيك تكست، مفهوم؟ هنا تقدر انت تبيرسوناليزي ديك الفورما ديالك. كيفاش؟ كنجي هنا كنجي لاوتر فورما نيميريك كنختار انا كيفاش بغيت نافيشي هاد لا دات. ماشي ضروري تكون دات كورت ولا دات لونغ، ومثلا انا باغي يبان لي غير الشهر والنهار، ماشي ضروري ندير كلشي. هنا ها هما كيعطيك مثلا نعطيك هاد فورما، نعطيك بزاف ديال لي فورما، مفهوم؟ انت كتحدد كيما بغيتي. مثلا الا درنا مثلا 120، ياك هاد 120 انا بغيت ديما تبقى تافيشا ليا حدا العمله ديال البلاد اللي انا فيها. اش غادي ندير؟ ما غاديش نجي هنا ونبقى نكتب انا 20 مثلا دي اش دي غام. حتى هنا ملي نبغيو نديرو شي كالكول كيعتبر هذا تاكس، ما كيعتبروش نومبر، حيت كيلقى فيه الكتبه، ما يمكنش يحسب كتبه مع رقم. دونك انت خاصك تجي هنا
ما تكتبش بحال هكا، خاصك كتجي وكتقول ليكسيل مثلا بغيت هادي مونيتير، ها هو عطاك مثلا 120 اورو. انت تقدر تبدل هذيك العمله اللي عندك، كتكليكي هنا وكتختار ها هو السيمبول، كتختار العمله ديال البلاد اللي عندك. مثلا حنا الدرهم راه كتدير مثلا مال، كاين هنا على شكل مال، ها هو مال. كتقدر تتحكم في لو نومبر ديال الديسيمال، يعني ديال الاعداد اللي ورا الفاصله، بغيتي 3 4، شوف انت على حسب على حسب شنو احتاجيتي ياك. مثلا ها هو عطاونا 120 مال. نقدر نعاود نتحكم في هادوك لي ميلي، ها هو كنكليكي هنا شتي كنقص. عادة الا بغيتي تسيباغي لي ميلي، مثلا عندك هنا 1200، 1200 كتقدر تجي هنا نورمالمون حنا فاش درنا نومبر، ها انت بلاتي باش يبان لكم لا ديفيرونس. شوف هنا مسيبارين لي ميلي، عندنا 1200، هذاك الواحد ديال لي ميلي مسيباري على هاد ال 200، كتبان لك واضحه ساهله في القراءه ديالها. اما انا لا، اش كنجي ندير انا كنكليكي على هذا البوطون، ها هو كيتسمى سيباراتور دو ميلي، شتي اوتوماتيكمون فاش كندير لي سيباراتور دو ميلي كيعطيه فورما، عطاه فورما كونطابيليتي اون ميم طون، راه سيبارا لينا وزاد لينا لي فيرغول، زاد لينا دو نومبر ورا لي فيرغول. شكون اللي عنده شي كيسيون ديما اكسبتيت شي واحد يعني؟ نكملوا، ما كاين حتى كيسيون. بالنسبه للونغوجيسترومون ديال لا سيونس اللي فاتت، راه غادي نعاود نسجل لكم فيديو غادي نحطو، وديجا حنا دابا عاودنا تقريبا من الاول غنديرو غابيل وغادي نفوتو داكشي اللي درنا لا سيونس اللي فاتت وغنكمل. يلا نكملوا على بركة الله. لا لا، فاش كندخل انا ندير لاسيزي ديال لي زانفورماسيون اللي عندي ياك، خاصني نحترم هذيك لي سيلي اللي عندي، نعطيهم فورما ديالهم، يعني نشوف الفورما اللي عندي ونعطيها، مفهوم. بالنسبه لهاد لي سيلول مثلا كنقدر انا نتحكم فيهم، بغيت نرجعهم هاد الكتبه كغا كنكليكي هنا، نقدر نتحكم من هنا في لاطاي ديال الكتبه ياك. هنا مثلا هذاك الخط البوليس ديال ديال التام، مثلا ابليكيت انا هاد البوليس على هاد السيلول، وما فيها ما عاوتاني نزيد هنا نكبر بحال هكا وغاداش نعاود نبدل. اش كندير هاد القضيه كتسمى الريبرودكسيون ديال لا ميزون فورم. شنو كنجي لهادي هنا، هاي كيعطيناش ريبرودوير لا ميزون فورم، كاين اللي كيقول لها الشطابه ياك. هاي كنجي هنا كنحط فين السيلول اللي باغي ناخذ لا فورم ديالها، وكنسيليكسيوني على الاخرين اللي باغي نعطيهم هذاك الفورم، اوتوماتيكمون كيتبدل كياخذ لا فورم اللي درت انا. يعني كنجينيراليزي هذاك لي موديفيكاسيون ديالي على واحد لي سيلول، مفهوم. آه حد الان حنا باقيين غير في لي نوسيون دو باز. بالنسبه مثلا بغيت نصاوب واحد لا ليست، يعني يكون واحد الترقيم، كاين كليكي ياك. وبغيت انا يبقى غادي بالترتيب، ما بغيتش كل مره نجي نكتب جوج ثلاثه. شنو كندير كنكليكي على هذا البوطون باش تبان لي هاد البلوس، تبان لي هاد البلوس بالنوار. هاي شوف هنا كتبان لك دابا بالابيض، ملي كتجي لهنا كتبان لك بالنوار. وكنجر انا هذاك النومبر ديالي هنا. شنو عطاني دار لي فاش جليسيت انا هذاك الفالور اللي عندي في هذيك السيلول، دار لي كوبي ليها، يعني عاود كوبيها. انا مثلا ما بغيتش نكوبيها، بغيتها تولي واحد السيغي، يعني بغيت نكري اون سيغي. اش كنكليكي هنا على هاد لا ليست وكنختار انكريمونتي
اون سيري. ها هو فهمت. ها هو رجع واحد جوج ثلاثة أربعة. إلا لاحظتو الإكسيل عنده واحد الانتيليجونس، يعني كيقدر يعرف شنو بغيتي دير. بحال مثلا هنا بغيت أنا تبقى ليا غير نكتب غير لاندي بحال هكا، ياك، وبغيت نجليسي بحال هكا، وبغيت يبقاو لي جوغ يتعاودو. إلا لاحظتوهم اوتوماتيكمون شنو دار؟ لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي سامدي ديمونش، بقى غادي بهذاك الترتيب ديالهم. ما درت انا والو، يكفي انني جليسيت. بارفوا انا مثلا كنبغي هذيك لا فالور اللي عندي هنا ما بغيتش نبدلها، وليكسيل كيبدلها لك. شنو كدير فاش كتجليسي بحال هكا وبغيتي انت تجليسي غير هذيك لا فالور ديال لان ديالهم كاملين؟ شنو غادي ندير؟ غنكليكي عاوتاني على هاد لا ليست وكنقول ليه كوبيي لي سيلول، يعني ما ديرش ليا سيغي. هو شوف انايا غنختار انكريمونتي انسيغي، انا نختار ليه كوبيي لي سيلول. هاهي كيبدل ليا وكياخذ ليا لي سيلول، كياخذ ليا لا فالور ديال السيلول كما هي. مفهوم؟ هنا راه كاينين بزاف اختيارات. مثلا انا بغيت نحط بحال هكا، ياك، وبغيت مثلا ياخذ ليا لي فالور وما ياخذش ليا ديك لا ميزون فورم، ما ياخذش ليا هاد الغومبليساج اللي كاين هنا اللي درت انايا. ها هما كاينين بزاف اختيارات هنا. نو ريكوبي كو لا ميزون فورم، الا بغينا نكوبيو غير لا ميزون فورم ها هو سي كوبي لي غير هذاك الكولور. ريكوبي لي فالور سون لا ميزون فورم، الا بغيت نكوبي هذوك لي سيلول بلا لا ميزون فورم. مفهوم؟ يعني عندي بزاف ديال لي شوا. هادشي مع الخدمه غادي نكتشفوه. مفهوم؟ غير دابا حنا قلنا شنو فين كنقدروا نلقاو داكشي. مثلا هنا زدت مثلا هنا داش، نديرو انسيرسيون. بالنسبه الا بغيت جيت هنا عندي صوب الطابلو ديالي ونسيت شي كولون بينات هاد الجوج، كيفاش غادي نانسيريه؟ كنجي عند السيلول ولا عند الكولون اللي باغي نزيد حداها، وكندير بحال هكا انسيرسيون، هو كيزيد هذيك الكولون على اليسار. شتي ها هو. مثلا نزيد انا مثلا اللي بغيت. الا بغيت نزيد نسيت كولون نقدر انسيري، بغيت نزيد لين راه نقدر نزيد. حتى هو كنجي بحال هكا كندير انسيرسيون، ها هو كيزيد عندي الفوق. هنا في لي كولون كيزيد على اليسار، وفي لين كيزيد هذاك الشيء الفوق. يعني الا بغيت نزيد شي حاجه ما بين جودي وفوندغودي نهبط عند فوندغودي، ها هو، وندير انسيرسيون. مفهوم؟ مثلا انا بغيت هاد لي لين بغيتهم تيبقاو عندي. اشنو ندير؟ غادي نجي هنا نكليكي عليه بالبوطون دروا ونكليكي سيبريمي. ها هي سيليكسيوني هذا، كليكي سيبريمي. مفهوم؟ مثلا بغيت نمسح بزاف ديال لي دوني بدقه واحده، يعني نقدر نسيليكسيوني انا باش كنورك على كونترول في الكلافي، وكنختار هذوك اللين اللي باغي نحيد. مثلا بغيت نحيد هاد اللين وبغيت نحيد هاد الكولون، هما سيليكسيونيتهم بجوج، وكنعاود نكليكي ببوطون درو وكنختار سيبريمي. مفهوم؟ هنا علاش ما دارش ليا سيبريمي؟ علاش؟ حيت انا اختاريت هنا الكولون ولين اللي كيتلاقاو بعضياتهم، نقدر نحيد واحد بواحد. ها ندير سيبريمي، نعاود سيبريمي هذا. ما الا بغيت نحيد بزاف ديال لي لين بحال هكا راه كنسيليكسيونيهم، ها غيتحيدوا بلا حتى مشكل. انا نسيليكسيونيهم، انا نسيليكسيون كيشوف ماشي. ها هو هنا اش كيقول لك واش بغيتي ديكالي فيغ لو هو، واش بغيتي هذاك الديكالاج يطلع لفوق ولا يهبط لتحت، فيغ لا غوش ولا لين اونتيي. حنا نديرو مثلا فيغ لا. ها هما دوك لي فالور ديالي يطلعوا لفوق. نقدر نسيبريمي لي لين ولي كولون بحال هكا بالبوطون دروا، ولا غادي نجي هنا هنايا في هاد الهيبان اللي سميتو سيلول، وكنختار كنكليكي على سيبريمي. هاي فهمت؟ دابا الا بغيت نتحكم في لوتور ولا لارجور ديال هاد لي كولون ولا ديال لي لين. اش كنجي مثلا بغيت نعطيهم كاملين، كنقدر نبدل بحال هكا، ياك. ولكن الا بغيت نعطيهم كاملين المام مثلا لونغور،
شنو كندير؟ كنسيليكسيوني هادوك اللي باغي نعطيهم، ها مثلا هادو، وكنكليكي على بوطون دغوا، وكنجي هنا كنكليكي على اوتور دو لين ياك، وكنعطيه انا النومبر شحال، مثلا انا نعطيهم 20، ها هما كاملين تقادو ل 20. مفهوم؟ مثلا سيليكسيوني هاد لي كولون ونعطيهم مثلا 15، ها هما نجي هنا لارجور دو كولون ونعطيه مثلا 15. ها مفهوم؟ هادشي بالنسبه لانسيرسيون و سيبريسيون دي لين اي دي كولون. مفهوم؟ هنا مثلا كنا باغي نشوف واحد المسألة أخرى، مثلا انسيري أنا واحد، مثلا عطيت لا دات ديال اليوم 4 مثلا 4 2021. باسكو تلاحظوا واحد المسألة، شوف أنا فاش غادي نجليسي لي دات هما راه كيعطيوني على شكل واحد الصيغي، هاهي 5 6 7 8 شنو تبدل ما تبدلش الشهر، غادي تبدل النهار ياك. أنا نزيد انكريمونتي، لاحظوا واحد المسألة، مثلا فاش وصل هنا شهر 4، كيف ما كنعرفوا حنا هذا العام شهر 4 شحال فيه 29 يوم، يعني ليكسيل شوف اش دار. آه ال- آه هنا بلاتي شهر جوج اللي فيه عاد ولا شهر، بالنسبه لشهر جوج هو اللي كيكون فيه سميتو، جو بونس هو اللي كيكون فيه غير 28 يوم. اه ها هو الا لاحظتوا هنا شنو دار، فاش وصل 28 يوم ما كملش 29 30، يعني فيه واحد الكالوندريي، هاد الاكسل فيه واحد الكالوندريي اللي مرتبطه بالعام اللي انت فيه. كان بامكانه يوصل ل 29، حيت كما كنعرفوا العام كيكون فيه 28، كاين اللي كيكون فيه 29 ياك. ها هو لا عارف باللي هو في 2021 ملي هاد العام فيه غير 28 في شهر جوج. اه فاش وصلنا هنا اوتوماتيكمون داز لشهر 3. فهمت؟ يعني فاش كتانكريمونطي في سيغي في الاكسل، راه هو عنده واحد الانتيليجونس اللي كيعرف يتبع على داكشي اللي باغي انت. مفهوم؟ مثلا انا عندي هنا جوج، شوف مثلا انا بغيت هنا نكتب رقم، شوف فاش انا مثلا كنكتب هنا جوج، شوف فاش ندير اونطر شنو يكتب، كيعطيني دات. علاش؟ حيت انا ديجا هاد لي كولون عطيهم دات، دونك خاصني نرجعهم مثلا نومبر ياك. انا بغيت هاد النومبر يكون اونتي، كنجي هنا نتحكم فيه، ها هو بغيت نزيد لي فيغ نزيد لي نومبر اللي ورا الفيغول كنزيدهم من هنا، بغيت كنقص بحال هكا، ها هو مثلا نقص هنا 2 هنا 4. مثلا انا بغيت ندير واحد لا ليست، وهذيك لا ليست هذاك الترقيم فيها بغيتو يمشي من 2 ل 4، ما يمشيش 1 2 3 4. شنو كندير؟ ها هو كنكتب 2 4. فاش غنجليسيه شنو كندير باش نجليسيه؟ هنا شنو كندير؟ كنسيليك الا جيت جليسيت من هنا، ها هو جليسا لي رقم، وإلا درت لي انكريمونتي انسيغي ها هو مشى ب 4 5 6 7، يعني ما مشاش بداكشي اللي باغي انا. بالفكره ديالي انا، الفكره ديالي شناهي؟ انني بقى يمشي ليا 2 4 6 8 بحال كيبقى غادي ليا باعداد زوجيه. شنو غادي ندير؟ غادي في بلاصه ما نجليسي بحال هكا ونجي نجليسي، شنو ندير؟ انسيليكسيوني هذوك جوج ديال لي سيلول اللي حطيت فيهم انا لي فالور ديالي. شو غنسيليكسيونيهم بجوج، عاد اش غادي نجي هنا وغادي نجليسي. شو دابا شنو غادي يطرا؟ هاهو 2 4 6 8 10 12 شي. مثلا انا بغيت نمشي بخمسه، غندير واحد ندير هنا خمسه، هاو بغيت يزاد بربعه، غنجي غنسيليكسيوني هاد الجوج وغادي نهبط بحال هكا. ها هو واحد 5 تزاد على 4 9 زدتي على 4 13 17 إلى آخره. مفهوم؟ شكون اللي عنده شي كيسيون؟ شوف لي كيسيون كيما. واضح داكشي؟ واش واضح داكشي؟ كتسمعو مزيان؟ واش ما كاين حتى كيسيون؟ شي واحد يجاوبني باش نعرف واش كتسمعو كلشي مزيان.
داكوغ. يلا نكمل. هنا دوينا، الا لاحظتوا انا راه خليت لكم هنا واحد ليمون باش تفكروا شنو شفنا. بحال مثلا دوينا على سيلول، دوينا على بلاج، دوينا على كولون، ياك، دوينا على لي فوي واخا ما كاتبينهاش تما. قلنا نقدروا انسيرو بليزيور فوي. الا تفكرنا شنو هي الحاجه اللي كنديروا فيها بليزيور فوي، راه هي كلاسور. يعني فاش كندوي على واحد الدوكيمون ديال اكسل شنو كتسمى كلاسور. ها هو الا لاحظتوا باغ ديفو الاكسل كيعطي السميه ديال هذاك الفيشي اللي خدام عليه كيسميها كلاسور. ها هو هنا يعطيني كلاسور شا، ياك. دونك انا الا سولوني على شنو هو كلاسور، فهو واحد الدوكيمون اكسل. الا سولوني على اش من نوع ديال لي لوجيسيال اكسل، راه هو طابلور، ياك، طابلور، ولا نقدروا نقولوا ليه طابلور غرافير. فهمت؟ قلنا بالنسبه هادي باقي ما شفناهاش لي زونغلي لي تيب دو سولي دوينا عليهم. كريي ان سوري دو دوني دوينا عليها. فو برودوير لا ميزون فورم سيباراتور دو ميليي. باقي لينا هادي نبدلو لي كولور ديالها. مثلا بغيت نكولوري شي هادي كنجي هنا، باقي لينا هادي، باقي لينا هنا لا باغ دو فورمول. واخا مثلا انا كنصاوب في واحد لا ليست، ياك، نرجع دابا هنا كنصاوب في واحد لا ليست وبغيت انا هنا بلاتي نانسير واحد لين انسيرسيون. بغيت هنا نسميها مثلا فورماسيون اكسل، ياك. وهاديك هنا ما بغيتش نديرها في خانه واحده، بغيت ندير هاد البلاصه كامله تكون فيها فورماسيون اكسل. يكفي انني كنجي كنسيليكسيوني هادوك لي سولو ديالي اللي بغيت نفيزيونيهم، يعني اللي بغيت ندمجهم بعضياتهم. كنجي هنا عندي بزاف اختيارات كيفاش ندير. يا كنكليكي ببوطون هو وكنقلب على فيزيوني، بلاتي هنا هنا ما عطاهاش ليا بلاتي. ولا كنمشيو لا انا اكثر وحده كنخدم بها هي هادي. كنجيو هنا هاهي كتكون ديجا عندي، كاينه عندي فيزيوني، كاينه عندي فيزيوني اي سونطري. شنو الفرق بيناتهم؟ فاش كدير فيزيوني، شوف مثلا انا نكتب نكليكي على فيزيوني. فاش كدير فيزيوني هذيك الكتبه كتجي من اليسار لليمين. مثلا نكتب فورماسيون، ياك، كتجي من اليسار لليمين. ولكن الا درت فوق فيزيوني اي سونطري كيجيب لي هذيك السي الوسط. ها هو نكليكي على فورماسيون، هاي جات عندي الوسط. عرفت غير كنقدر انا نقاد كيما بغيت، نقاد الفورما ديالها، نقاد الكتبه، الكولور اللي وراها. فهمت؟ الا بغيت ندير هاد الطابلو صوبتو بغيت ندير ليه واحد لي بوردور، يعني بغيت ندير ليه هذاك الخطوط ديالو، كنجي هنا كنختار ها هما لي بوردور عندي هنا. شوف لي بوردور ولا على حساب، شوف انت كيفاش بغيتي دي ستيل اخرين اللي شويه على حساب كيما بغيتي دير مثلا بحال هذا. تقدر انت تختار فين بغيتي يجي، مثلا هكا. المهم انت هادشي غتكتشفو بالخدمه. مفهوم؟ حنا غير كنوريك دابا كل حاجه فين كاينه باش ندوزو لشي حوايج اللي اهم. هادو غير تعرف كل حاجه فين كاينه، راه فاش تخدم فيه في الدار ولا في الخدمه ولا في ستاج ولا في قرايه، راه كتبقى تجرب هادشي ديال لي زونطاج. مفهوم؟ ورينا دزنا دابا فيزيوني اسونطري. الا بغيت نانيلي واحد الفيزيون راه شنو كندير؟ كنجي لهاديك هادوك لي سولي اللي مفيزيوني، كنكليكي عليهم وكنجي هنا فيزيوني اسونطري. بلاتي صافي ليا هو. وكنجي مثلا هي هادي السولي، ممكن انا عاود نكليكي على فيزيوني اسونطري، هي تانيلات الفيزيون ديالي. ها هي راه هادي كاينه غير هنا. مفهوم؟ الا كنقدر انيلي الفيزيون بجوج طرق. هي غادي نجي هنا نعاود نكليكي على فيزيوني اسونطري، اوتوماتيكمون فاش نكليكي على فيزيوني مره اخرى هو انيلي الفيزيون. ولا سينو راه كتكليكي هنا وكتكليكي على انيلي فيزيوني فيزيوني سولي. مفهوم؟ هادي بالنسبه للفيزيونمون ديال لي سولي. دابا مثلا كما قلنا عندنا هنا لا دات، ناخذ دابا الا
الا بغينا دابا نبداو نديرو لي كالكول كما قلنا حنا الدور الاساسي ديال لي طابلو هو يسهل عليك لي كالكول تستوكي فيه لي دوني، يعني كدير واحد لاناليز دي دوني. مفهوم؟ مثلا انا الدومين ديال لا كونطابيليتي خديتي مثلا شي فاكتور، كتاخد هذوك لي مونسيون ليغال ديالها، مثلا لا دات، عندك مثلا البري اور تاكس، ناخذ اكزومبل بري اور تاكس، ياك غتحسب مثلا التي في ا، نقولوا التي في انا 20%، ياك، وهنا مثلا بري تي تي سي، ناخذ حنا داكشي غير بازيك، ونبقاو غاديين نشوفوا داكشي اللي كومبليت. ياك لا دات نجي هنا، غادي نجي هنا نختار نختار الفورما ديال دات باش ما نبقاش كل مره نبرزط معاه. نختار مثلا دات كورس. حتى فاش كتسيزي لي دوني يكفي مثلا خدام انت على نفس ليكزارسيس اللي عايشين فيه حنا، مثلا خدامين على ليكزارسيس 2021، يكفي انك تكتب الشهر النهار والشهر. شوف مثلا انا ندير 04 04، شوف باقي ما نكملش 2021، ندير اونطري هي تزاد راسها. هاي شتي، هذا هو الدور ديال انك سميتو تحدد التيب ديال هذيك السيلول في الاول، يعني كيسهل عليك بزاف حوايج. ياك هنا البي اور تاكس مثلا ناخذو 100، ياك هنا التي في مثلا نحطو هنا 20، 20%، ها هي 20%. ياك هنا بخي تي تي سي غنبغي نحسبو، ناخد حنا نعمر لي دوني ديالي، مثلا عندي 300، 250، 1000، مدرناش 1000، نديرو 1000، 10000 درهم، 20. مفهوم؟ مثلا درت انا هو لاسيزي ديالي، الا كانوا عندي الايام كندير غير اوبيراسيون في النهار، كنقدر نجليسي هادو، ياك هما غاديين 4 5 6، سينو راه كنبدل لاضات كما بغيت. ياك انا بالنسبه للوطو الا كان عندهم الميم طو، راه يكفي انك شنو دير، غتكليكي هي سوا كتجلسي بحال هكا كتجر، سوا كاين واحد لاستيش ساهل. علاش؟ مثلا الا انت خدام على واحد الدوسي اللي فيه فيه بزاف ديال لي لين، مثلا خدامين في واحد الدوسي كبير فيه 80,000 لين، واش غادي تبقى انت جار لا سوغي بحال هكا 80,000 لين؟ لا. اش كدير؟ كتجي هنا عاوتاني البوطون دروا كتكليكي دو فوا. هو شنو غيدير ليكسيل؟ غادي يمشي تلقى واحد الفراغ، عاد اش كيحبس، انا نكليكي دو فوا شنو غيطيح؟ شتي، ها هو مشى ديريكتومون لاخر حاجه درت. ياك بغيت مثلا نزيد انا واحد النيميروطاسيون، هنا كندير انسيري وكندير النيميرو مثلا. هاد النيميروطاسيون كنحتاجوها بزاف في كونطابيليتي، بحال مثلا كتنيميري هادوك لي بياس اللي عندك، لي بياس كونطا. ياك يكفي انا ندير بحال هكا نجليسي هما ترقموا. دابا جيت بغيت نحسب بخي تي تي سي، اشاك فوا كنبغي نحسب شي حاجه في اكسل، اي اوبيراسيون كنبغي ندير، شنو كندير؟ كنبدا بالايغال، كنبدا بايغال، يعني باش نقول لي راه هاد الحاجه اللي غندخل هنا راه هي اوبيراسيون، يعني ماشي دوني اللي غادي غير تستوكيها، لا غادي تحسبها، غدير لي واحد التريتمون. مفهوم؟ هاهي كنكليكي على ايغال وكنقول ليه بحال مثلا انا شنو بغيت نقول ليه؟ بغيت نقول ليه دير لي بري اور تاكس فوا تي في ا. ياك بالنسبه للبري اور تاكس فوا بالنسبه للبري اور تاكس فوا تي في ا شنو هو؟ راه هو هاد المية اللي كاينه هنا، وهاد 20%، يعني خصنا نعطيه الريفيرونس ولا كما سميناها لادريس دو سيلول. هاد السيلول شكون هي سي 2. دونك شنو غندير؟ يا نكتب ليه سي 2، يا في الخدمه بصح شنو كنديرو؟ يكفي تكليكي عليها بلا سوغ، غتكتبها هي سي 2، كنجي كندير الضرب كنديروه باطوال. ها هي سمحوا لي، سي 2، ها هي اطوال. ياك وكنعاود نكليكي على دي 2، ياك ها هو اوتوماتيكمون حسب ليا وشنو دار؟ زاد لي هذيك العمله. مفهوم؟ مثلا بغيت نقص انا من لي فيرغول، ياك دابا شنو غندير؟ انا الدور ديالي هادو كلهم عندهم نفس التريتمون، يعني ديما البري اور تاكس تي في بري اور تاكس تي في، يعني ماشي كل مره نعاود ندير ايغال وندير سميتو ونعاود ونعاود نحسب. دونك شنو كندير؟ كنكليكي عاوتاني على هنا باش يجليسي لي هادوك لي فالور. الا طلع لي مثلا بحال هكا هاد لي دياز، شنو كتعني؟
شنو كيتعني؟ كيتعني باللي عندك سميتو، عندك هذاك لا فالور اللي كاينه في الكولون كبيره، ما يقدرش يافيشي هاد الكولون. يعني اش خاصك دير؟ يكفي انك تيلارجي لا طاي ديالو. غنجي بحال هكا غنجرو، ها هو افيشا ليا المونطون ديالي. مفهوم؟ هنا عندي 100 في 20%. هنا راه يلاه حسبنا التي في. علاش نردوها التي في؟ نورمالمون هنا راه درنا غير سميتو، درنا غير لوغ تاكس فوا تي في فوا لوطو، يعني عطينا غير تي في. بغيت نحسب بخي تي تي سي، راه شنو غادي ندير عاوتاني؟ شنو غندير؟ غادي نزيد لوغ تاكس على تي في. الا بغيت ندير غندير عاوتاني ايكال، غادي ندير اوغ تاكس. هاد المره شنو بغيت نجمع؟ غندير بلوس، هاي بلوس لا تي في. هاي ولات عندي 120. فهمت؟ ونجليسي عاوتاني هنا باش نقاد هذا، عاوتاني نجر من هنا ولا نكليكي نجي تطلع لي هاد السيمبول بحال هكا، ونكليكي دو فوا يتقاد هو الراس. ها هو. مفهوم؟ شكون اللي عنده شي كيسيون هنا باش ندوزو لحاجه اخرى؟ سالينا هاد لابارتي الاولى، ندوزو لحاجه اخرى. نعم اخويا. كان عندنا دي دنيا كتكون دي ريكوبيرابل اللي هي 14%. اها. ندخل هكاك انت واخا كمل الكيسيون ديالك. انت كاينين جوج طرق. كاينه طريقه اللي ذكيه غنشوفوا فيها دي فونكسيون لوجيك، ياك غتبقى تقول ليه هو فاش الحاجه اللي فيها تي في 20% يضرب في 20%، غتقول ليه الحاجه اللي فيها تي في 14% يضرب في 14%. غنشوفوا ديك الشيء من بعد. دابا حنا نشوفوا الطريقه السهله والبسيطه اللي حد الان داكشي اللي قرينا. مثلا انا نجي هنا، عندي انا هاد البرودوي، مثلا عارف انا التي في ديال 14%، دونك غنجي هنا نكتب لي 14%. هادي ما غاديش ها هو عندي 14%. نشوف فاش غادي نبدل شي حاجه هنا اوتوماتيكمون كتبدل البلاصه الاخر. ها هما تبدل. شتي؟ مفهوم؟ يعني انا مثلا كنحط ليه هنا التي في، مثلا في الديكلاراسيون ديال التي في كتعمر هذيك الفيشي اللي عندك اكسل، راه كتكون حاط لوطو ديال التي في ديال كل حاجه. ياك هو اوتوماتيكمون راه كيضرب في هذاك اللوطو اللي عطيتي. بحال مثلا هذا هو راه ضربو في 20%. ها هو، ها هو هذا ضربو في 20%. هادو راه فاش ضربهم في 14%. واضح؟ واش واضح اخو؟ بالنسبه لهذيك القضيه ديال 28 29 اكرام، على حساب العام هو عارف، عارف لي زاني اللي يكون فيهم 28 وعارف لي زاني اللي يكون فيهم 29. يعني واش ديما شهر جوج يكون فيه 28 ما يكونش في العام الجاي. حنا عارفين كي تكون عندنا كل 4 سنين كتكون عندنا واحد السنه اللي كيكون فيه زايدين فيها نهار، دونك هذاك النهار كيتزاد فاش في شهر جوج، يعني كيكون 29 من 4 سنين ل 4 سنين. شكون اللي عنده شي كيسيون؟ سفيان واضح؟ داكشي مزيان؟ يعني مزيان. دابا نبداو اون ميم طون خدامين، ونبقى نعطيكم دي كونساي اللي عندهم علاقه بالخدمه ديال الكونطابيليتي. دابا فاش كتكون خدام على واحد فيشي اكسل، ديما شنو دير؟ فاش ملي تكالكولي شي حاجه تسالي الخدمه ديالك مره، اشنو كدير؟ دير منها كوبي. بحال مثلا حسبنا هذه هي الفيشي ديالك، اش كندير هنا كوبي. كنكليكي على كنكليكي على الفوي بالبوطون دو، وكنجي ندير هنا كندير ديبلاسي او كوبي، ياك وكنديرو كريي ان كوبي صافي، وندير اوكي. سينو الا بغيتها تبقى هي الاخر تبان في لا ليست هي الاخر، كندير لها اون ديرني. هاي وندير اوكي. هاي الا بانت لكم، هاي تزادت البرودكسيون ديال، ياك علاش درت انا هاد الكوبي؟ حيت من بعد ملي كتخدم اون ايكيب كتبقى تبارطاجي بيناتكم هادوك لي فيشي اكسل. فاش كتبارطاجي هادوك لي فيشي اكسل كاين اللي كيموديفي عليهم، ولا بعض المرات كتكون خدام شي خدمه بزاف طويله بزاف وكتضيع لك شي حاجه اللي كيخصك تعاود من الاول.
يعني اشاك فوا ساليتي شي حاجه دير كوبي من هذيك الفيشي ديالك. حاجه اخرى، قبل ما تبارطاجي واحد فيشي اكسل باش تبغي تعطيه لشي واحد، خاصك تانيلي هاد لي فورمول اللي درنا. بحال مثلا درنا الفورمول باش حسبنا كيفاش ندير. كنجي هنا كنسيليكسيوني انا داكشي اللي خدمت عليه بالفورمول. الا لاحظتوا انت فاش كنكليكي هنا هاي كتبان عندي هنا واحد فورمول، مفهوم؟ فاش كنكليكي هنا ها هي فورمول. شنو كندير؟ كنسيليكسيوني انا بحال هكا، ياك، وكندير بوطون دروا وكندير كوبي، ياك، وكنعاود كندير بوطون دروا وكنجي هنا لهاد الواحد جوج ثلاثه. شنو كيتعني هاد واحد جوج ثلاثه؟ سوا كتجي ليها هنا سوا كتجي هنا كولاج سبيسيال، كيتسمى هذا الكولاج سبيسيال. انا نكليكي عليه باش تفهم. فهاد الكولاج سبيسيال كتختار شنو بغيتي تكوبي. بحال مثلا انا اش كنقول ليه؟ كنقول ليه كوبي لي غير لي فالور. يعني هزينا واحد الحاجه اللي هي فورمول، وفاش غادي نكوبيها ترجع غير فالور. يعني هي خذ لي غير هاد 120 42، ما يبقاش محطوطه ليا هذيك سي 2 فوا سي 3 ولا دي 3. شوف فاش ندير انت نعاود. الا لاحظتوا ها هو، شوف انا سي 3 فوا دي 3. شنو درت؟ كوبي، درت كوبي. غنعاود نجي بحال هكا وندير اش كولا سبيسيال. نقول ليها بلانطا سبيسيال. كندير كولاج سبيسيال، ياك، ونجي نختار فالور ونكليك اوكي. شوف دابا فاش نكليكي على شي سيلول هاي، شايف كلهم ارقام، ما بقاوش عندي هذوك لي فورمول. شوف هنا باقيين عندي لي فورمول، تي نعاود ندير هاي. كنكليكي بوطون هو كوبي. سينو الا بغيتي دير كوبي راه كتكليكي على كونترول سي في الكلافي، فهمت؟ مزيان تعلموا هاد لي راكورسي ديال الكلافي باش كيسهلوا عليك الخدمه. كونترول سي، ياك. غندير دابا كولا، نجي لهاد كولا سبيسيال ونختار فالور. سينو راه فالور راه هي هادي لينا، ها هي مسهلين عليك بلا ما تدخل كتكليكي على هادي اللي فيها واحد جوج ثلاثه. هاي شوف دابا شنو عندي 285 342. علاش؟ حيت دابا مثلا فاش كتخليها انت، باش كتخليها انت واحد الفورمول، الا تبدلات شي حاجه هنا غتبدل هادشي كامل. علاش؟ حيت انت هادوك لي زانفورماسيون هنا حسبتيهم يعني مرتبطين بسيلول اخرين. يعني الا تغيرات شي حاجه في هاد السيلول تغير في هادو كامل، كاع داكشي اللي حسبتيه كاع. يعني داكشي علاش قلت لك ديما خلي واحد الفيشي ابار، يعني تبقى بغوت. اول حاجه ديما الفيشي اللي عطاك هذاك الناس اللي خدام معاهم خليها بغوت كما هي، ما تبدل فيها والو، حطها. ثاني حاجه خدم ديالك ملي تسالي الخدمه كامله سوف كارديها، وعادت وحده تبقى تعطيها للناس، فهمت؟ تبارطاجيها معاهم. أه، شكون اللي عنده شي قسم؟ واخا نكملوا بما اني كاين حتى كيستيون. مثلا انا عندي واحد طابلو كبير، ياك، درت فيه لي زاشا، درت لاسيزي ديال لي زاشا. مثلا نشوفوا هادشي في واحد الدوسي كونطا. أه بغيت مثلا نجبد شي انفورماسيون من وسط هذاك الطابلو، ما نبقاش نقلب بحال هكا. شنو كندير؟ كنسيليكسيوني هذاك الطابلو ديالي. كاينين جوج طرق، سوا بلا سوغي بحال هكا، سوا شنو كندير؟ كنكليكي على كونترول ا. شوف كونترول ا، شوف سيليكسيونا ليا كلشي. انا بغيت غير الطابلو. الا بغيت غير الطابلو غنحط، غنسيليكسيوني شي سولي مثلا بحال هكا، وعادي ندير كونترول ا. هو غيفهم بلي انا كندوي على هاد لي دوني اللي كاينين هنا. فاش درت كونترول ا سيليكسيونا ليا غير هاد الطابلو. شتي؟ ابخي اش كنجي هنا تريي اي فيلتري، ياك. هنا وكنكليكي على فيلتري. فاش كليكيت على فيلتري ها هو اللي لاحظتو يتزاد واحد الفلاش هنا، ياك. هاد الفلاش انا كنبدا ندير به تري ولا فلتراج. شنو الفرق ما بين تري وما بين الفلتراج؟ بالنسبه للتري يعني كترتبهم. مثلا بغيت نرتبهم على حساب الثمن. مثلا ندير هنا تري ا دو بلي بوتي او بلي غران، ياك. ها هو تبدل الترتيب ديالهم. لاحظوا هنا انا كنديرهم من واحد لواحد حتى 7. اما هنا دابا ولاو تبدلوا. علاش؟ حيت درت تري باش
بالتي في بالمونطون ديال التي في درت من الصغير للكبير ياك. الا لاحظتوا شوف هاد لي فلاش اللي هنا كيبان عندك فلاش لتحت عادي، هذيك الحاجه اللي كتكون داير بها التخي كتكون فيها واحد الفلاش الفوق ها هو شتي، كيتزاد واحد الفلاش هنا. هاد لي كيسيون كيكونوا بزاف دي كونكور في دي زيكزامان، شنو كيقول لك باش درنا التخي هنا، انت كتبان لك ما كتعرفش كتبدا غير تقدر، لا خاصك ترد البال هنايا. ها بحال هاد لي زاستيوس اللي كاينين هنا. نعم. وخا تعاود هذيك التالي اخويا يوسف الله يرحم الوالدين ديال اش ديال ديال بارتي التالي. ديال الفلتراج ولا ديال التخي؟ هاد البارتي ديال الصغير الكبير واخا ديال الصغير الكبير ديال البارتي. واخا ماشي مشكل، انا نرجع لي دوني كيما هو. انا رجعت الا لاحظتوا انا رجعت هذاك الشيء كيما هو. دابا الا بغيت مثلا نرتب انا هاد الطابلو ديالي يترتب على شكل اش لي مونطون ديال التي ندير ليه واحد تغيب بالمونطون ديال التي يكون مثلا من الصغير للكبير ولا من الكبير للصغير، يعني انت ولي بوزوان ديالك. باغ اكزومبل بغينا حنا من الصغير للكبير، ها هو كتلقى عندك تخي دي بلوس او بلي غرون، يعني كيرتب داكشي من الصغير للكبير. انا بغيتي مثلا تخي دي بلي غرون او بلي بوتي مفهوم. انا ندير مثلا هنا شوف لاحظوا هنا شنو كاين عندي من واحد حتى لسبعه. فاش ندير تخي شنو يتبدل؟ ها هما التبديل. علاش؟ حيت ما بقيتش مرتبهم انا بهذا النيميرو، وليت مرتبهم باش بهاد المونطون ديال التبايع شتي. ها هو رتبهم لي، رتب لي هذوك لي دوني ديالي ياك. دابا انا قلت لك باغ اكزومبل الا كنتي في واحد الكونكور ولا كنتي في واحد لونتروتيان عطاوك شي تصويره ولا ورقه بحال هكا، عطاك مثلا هاد الطابلو باش تعرف راه فيه واحد تخي. باش كتعرف فيه واحد تخي كترد البال لهاد لي فلاش. الا ما كانش فيهم تخي شنو كيكون فلاش عادي هابط لتحت. الا كان تخي في شي بلاصه كيتزاد واحد الفلاش للفوق ها هو كيبان لكم هو هذا شتي. الا بغيت انا نرجع داكشي كما هو نقدر نقاني لي هذاك التخي. مثلا انا بغيت نرجع انا باش كنت مرتب داكشي مرتب بهذا النيميرو. داكشي علاش انا كنحافظ على علاش انا زدت انا في الدوكيمون ديالي زدت هاد الارقام. علاش؟ باش حتى الا درت شي تخي نعرف كيفاش نرجع للدوكيمون الاصليه ديالي، للترتيب الاصلي اللي كان عندي في الاول. نرجع للترتيب الاصلي ديالي كيف كان في الاول. شنو غادي ندير؟ غادي يكفي انني نكليكي هنا وندير تخي باش ندير بلي بوتي او بلي ها هو بالارقام. ها هو رجع لي الترتيب اللي عندي. يعني انا فاش كنزيد هاد النيميروطاسيون هنايا هاد النيميرو هنا راه بحال باش كنشد انا ديك الفيشي الترتيب ديال الفيشي الاول حكمتهم باش بهاد سميتو بهاد الارقام. يعني راه انت كتعلم اكسل او ميم طون خاصك تعلم دي زاسوس ديال الخدمه مفهوم. يعني انت مثلا عطاك واحد فيشي ما عرفتيش واش طيرتي منها شي لين ولا شي كولون ولا شي حاجه. انا في الاول كنيميروطيهم كنعطيهم واحد كندير انسيغي وكنعطيهم واحد النيميروطاسيون من عندي كاع الا ما كانش فيهم. يعني اون فوا انا تبان لي مثلا انا حيدت هاد اللين ها هو مثلا شي واحد جا دار لي سيبريمي وانا ما رديتش البال وعاد باش عطاني الفيشي كنرد البال انا عندي هنا 1 3 4 5 6 7. دونك انا كيبان لي واحد اللي مطير مفهوم. كنقدر نتخيب باش ما بغيت نجي مثلا بغيت نتخيب باغ لا دات راه نجي ندير تخيب باغ لا دات بلي اونسيان بلي ريسون مفهوم. مثلا نبدلو لي دات باش يبان لكم حيت حنا ديجا مرتبين. مثلا نديرو هادي في مثلا في واحد. هاي نورمالمون الا درت تخي من القديم للجديد خاصها ليا اقدم وحده. شوف واش ندير انا نعاود ندير نقول لي بلي زونسيان وبلي ريسون. هاي الا لاحظتوا هي ديك السبعه طلعت ولات هي الاولى مفهوم. الا ما كانش عندي انا هاد الكولون الا ما كانش عندي راه ما غاديش نعرف شكون اللي كان الاول شكون اللي كان الثاني شكون اللي كان الثالث مفهوم. مثلا انا هاد الكولون برزتني ما بغيتش نبقى يبان ليا شنو كندير كنكليكي على هنا كندير هنا ماسكي. هاي شتي ما كيبقاش يبان لي انا الكولون. هاي واخا هو راه باقي الا لاحظتوا هنا عندي بداي في اكسل ما كنبداوش بي كاينه ا بي سي دي. دونك اش نجي ندير نسيليكسيوني هنا وندير اش افيشي مفهوم. نسيليك هنا كاينه واحد البوطون هنايا
باش كتسيليكسيوني كلشي، كتكليكي عليه كتسيليكسيوني الفيشي كامل. بلاتي فين هي افيشي؟ ها هي فهمت. هما بان عندي الكولون ديالي. بغيت نماسكي ديالي نقدر نماسكيهم، نسيليكسيوني بحال هكا ونكليكي على ماسكي. مبقاوش كيباني عندي هاد الليلين. دابا هاد البروبليم هذا ماشي، انا ما كنفضلكش انك تبقى تماسكي ليلين ولا لي كولون، يخلقوا لك مشكل. بالعكس انت خاصك ملي تجيك واحد الفيشي اللي ماشي انت اللي خدمتي عليها، اول حاجه دير تاكد واش فيه هادي لين ولا دي كولون ماسكي. حيت الا مشى حتى كان فيها دي لين ولا دي كولون ماسكي تبقى خدام حتى هي، وفي الاخر شنو غادي يطرا؟ ما غادي تضرب لك كلشي في الزير. غادي تلقى بلي راه كاينين واحد اللي لين ماسكي ما تابليكاش عليهم داكشي وما دخلتيهمش في الحساب ديالك وغادي تبرزط بزاف. دونك شنو دير؟ اول حاجه عطاوني مثلا انا هاد الفيشي كنت عند سوا كونطابل سوا انا هو الكونطابل، ووصلتني واحد فيشي. اش ندير؟ نسيليكسيونيها كامله ونجي هنا وندير افيشي. هاهي ونعاود نسيليكسيوني لي لين، نسيليكسيوني بحال هكا ونجي جهه لي لين وندير افيشي. سينو كي نديرها بطريقه اخرى، غنجي غنسيليكسيوني هاهي الفيشي ديالي ياك بكونترول ا، وغادي نجي هنا الفورما ياك، وغادي نمشي لاش ها هي فيزيبيليتي ماسكي اي افيشي. غنقول ليه افيشي لي لين ياك، كليكيت على افيشي لي لين نعاود نقول ليه افيشي لي كولون. شوف انا ناخذ اكزومبل مثلا نماسكيو هاد، ندير لهم ماسك ياك، ونماسكيو مثلا هاد لي لين اللي فيهم سيلول و باش هما ندير لهم ماسكي. اون سوبوز باللي شي ناس صيفطوا لينا واحد فيشي باش نخدموا عليها ياك، صيفطوا لينا ديك لاسيزي ديالهم ولا صيفطوا لينا شي حاجه في فيشي اكسل ونخدموا عليها. انت فاش كتوصلك فيشي كتوصلك بحال هكا، كتبدا خدام هادو هما لي دوني اللي عندك علاش من بعد كيقول لك لا راه كاين فيها واحد لي لين ولا واحد لي كولون. دونك اون فوا تعطاك واحد الفيشي، اول حاجه غادي غادي نسيليكسيوني هادشي كامل، نكليكي هنا ولا نكليكي على كونترول ا ونجي الفورما فيزيبيليتي، غنكليكي على افيشي لي لين. ها هما بانوا عندي لي لين، هاي سيلول بلاج بان، باقي ما بانش عندي هاد لي كولون اللي هنا. غنعاود نجي نكليكي على فورما ونقول ليه دابا افيشي لي كولون. شتي جينيراليزيت هادشي على الفيشي كامل، افيشيت فيها لي لين ولي كولون ديالو. من وراها ليطاب اللي من وراها شنو ندير؟ نيميروتي انا هادوك الليلين اللي عندي باش نبقى محافظ على الترتيب اللي عطاوني بيه الفيشي، باش الا بغيت ندير نكونترولي الخدمه ديالي نقدر نكونترولي. شكون اللي عنده شي كيسيون؟ كاين شي كيسيون؟ الا ما كانش كيسيون واش ديك شي جواب؟ واخا سيلفي بلي عاود هاد افيشي. واخا لا انا نعاود. هما عندي هنا الا لاحظتوا عندي ا بي، ما كايناش سي و دي ياك، وعندي اش هنا، عندي هنايا واحد أربعة من وراها جات سبعة. أنا نقدر ما نلاحظ هادشي إلا كانت في شي كبيرة ميمكنش نتبع وحدة بوحدة. يعني أنا ملي كتعطاني في الخدمة، أنا شخصيا ملي كتعطاني في الخدمة شي إكسل كنجي ندير اش، كنسيليكسيوني لي سيلول كاملين باش كنسيليكسيونيهم كنوريك على كونترول ا، سينو كنجي نكليكي على هاد البوطون اللي هنا. ها هي فاش كنكليكي عليها هي كتسيليكسيوني كلشي. ابخي فين كنمشي لهاد لي سيلول، هاد الجروباج اللي عندي هنا سميتو سيلول، كاينه فورما، كنجي الفيزيبيليتي، كنجي لافيشي ياك، كاينه ماسكي افيشي الحمد لله، كاينه ماسكي افيشي، وكنختار عندي افيشي لي لين وافيشي لي كولون. انا افيشي المره الاولى لي لين ونعاود نكليكي على افيشي لي كولون باش كنكون انا سيغ سيغتان انني عندي لي زانفورماسيون كاملين ديال الفيشي. هاي افيشي لي لين
جينا افيشي لي كولون. الا لاحظتوا هما رجعوا لي لي كولون ديالي ورجعوا لي لي عندي مفهومه. مفهومه مريم. شكون اللي عنده شي كيسيون اخر؟ شكون اللي معنا هنا كيقرا في لافاك ولا في شي بلاصه اللي كيقرا فيها اكسل؟ شنو الفاكولتي مريم؟ المهم كما قلت لكم في الاول، الناس اللي كيقراو سوا في لافاك سوا غادي يدوزو دي كونكور سوا دي زونتروتيان يحاولوا ياخذوا لي بريز دو نوت. وتا الناس اللي خدامين وديك الشيء الا كنتي تعرف شي حاجه تنسى ما عليش تكتبها. وانا كنفضل تكونوا خايدين البيسي وخدامين معايا. انا من بعد غادي نبدا نصيفط لكم دي فيشي اللي غنخدموا عليهم، وغنحاولوا يكونوا دي سيونس اللي انتراكتيف، يعني نعطيكم فيشي ونخدموا اونصومبل على الحاجه وانا نوريونتيكم في داكشي. حيت الا كنت غادي غير نبقى نشرح بحال هكا بلا واحد الانتراكسيون بيناتنا راه يكفي نديرها غير فيديو. المهم على برك الله. بالنسبه من ورا نساليو لا سيونس، اي واحد عنده شي كيسيون سواء خدام وعنده شي كيسيون في اكسل ماشي مشكل، غير يصيفطوا ليا وانا نشوف معاه داك الشيء، ميم سي اننا باقي ما وصلناش الا كان محتاج داك الشيء قبل الوقت. يلا على بركه الله نكملوا داك الشيء ديالنا. قلنا قلنا سميتو خاصنا ديما نيميروتي هذيك الفيشي ديالي، نافيشي نتاكد باللي ما عنديش دي لين ودي كولون ماسكي. نخلي واحد الفيشي بغيت يعني ما نقربش ليها باش تبقى كون ريفيرونس ديالي. مفهوم. نعطيكم دابا ندوزو الفورما دو فيشي اكسل. بالنسبه لفيشي اكسل عندهم واحد الفورما كيف ما كندويو على فيديو كيكون عنده فورما، واحد ليماج كتكون عندها فورما. الا كان عندك واحد الاوديو راه عنده واحد الفورما باش كيتسجل، بحال مثلا ايماج كتقدر تلقاها بي ان جي ولا جي بي جي ولا جي بي جي. هادوك لي فورما شنو الدور ديالهم؟ الدور ديالهم هما انهم كيعاونوا هذاك البيسي ديالك. وبالضبط البيسي ديالك شنو فيه؟ كيعاونوا هذاك السيستم ديكسبلوطاسيون اللي في البيسي ديالك، يعني ويندوز ولا جو سي با شنو انت باش كتخدم لينكس ولا باي نظام. فهم واحد هذاك السيستم ديكسبلوطاسيون ديالك كيعاونوا باش يعرف شنو النوعيه ديال هذيك الفيشي، يعني شنو غادي يستعمل باش يقرا هذيك الفيشي. مثلا فيشي فاش كتجي فيها واحد الفورما جي بي جي كيعرفها راه فوتو، يعني كيقلب على لي ليكتور ديال الفوتو باش غادي يقرا فوتو. الا كانت مثلا ام بي 4 كيعرف راه فيديو، كيبدا يجبد لك هو هذيك لي لوجيسيال ديال الفيديو، كيقول لك واش بغيتي تقراها مثلا في سي ميديا ولا ويندوز بلاير ولا. مفهوم. حتى الاكسل عندهم هذوك اي فيشي كتكون عندها واحد فورما كنسميوها فورما ولا كنسميوها بالضبط ليكستونسيون. مفهوم. لو مون لي تكنيك هو لي اكستونسيون. مفهوم. بالنسبه لي كلاسور ديال الاكسل كما قلنا هاد الفيشي دوكيمون اكسل راه كتسمى كلاسور. هادوك لي كلاسور ديال اكسل كيتسجلوا بواحد الفورما اللي هي هادي بوان اكس ال اس اكس. ياك هادو لي فيرسيون اللي جداد. مفهوم. فورما دو فيشي اكس ام ال par défaut pour Excel 2010 et Excel 2007 ne peut pas stocker des codes macro Microsoft, visuel basique pour application VBA, ni de feuilles de macro Microsoft Office Excel. المهم باختصار بالنسبه لي كلاسور ديال الاكسل كيكونوا بواحد ليكستونسيون اللي هي اكس ال اس اكس. قبل لي فيرسيون القدام ديال الاكسل الا لاحظتوا لي كلاسور ديال من 97 حتى 2003 كانت واحد الفورما اخرى اللي هي اكس ال اس. مفهوم. كاين جو بونس راه كاينه حتى في 2007 حتى في الفيشي لي فيشي ديال 2007 تلقاو فيهم اكستونسيون اكس ال اس.
من بعد جات هاد اكس ال اس اكس. هنا كلاستور مايكروسوفت 95 وداكشي كانت هي الفورما القديمه. الفورما الجديده اللي كاينه في لي فيرسيون جداد راه هي هادي. فهم يعني الا سولوك على ليكستونسيون ديال ليكسل راه هي اكس ال اس اكس. دابا كيفاش تفيدنا انا هاد لانفورماسيون؟ كما قلت لكم ديما نشرح لكم لانفورماسيون يعني اكاديميك، وكاين شنو فاش تستغلها براتيكمون. فهم كيفاش تفيدني انا هاد المعلومه؟ بارفوا فاش كنبدا انا نبارطاجي لي فيشي ما بيناتنا، ما بين ليكيب اللي معاك، شنو كيطرا؟ هذيك ليكستونسيون ديال الفيشي ما كتبقاش، كتحيد. فاش كتحيد هذيك ليكستونسيون ما كيعرفش ليكسيل كيفاش ما كيعرفش البيسي ديالك ولا ديك السيستم ديكسبلوطاسيون كيفاش غادي يقرا هذيك الفيشي. ناخذ اكزومبل افيشي معاكم دلوقتي باش تفهموني. نزيد اونطران دابا في لا بريزونطاسيون. يلا على بالك. مثلا جاتني انا هاد الفيشي اكسل. هاد الفيشي عطاوني فيشي اكسل، قالوا لي صيفطوا لي باغ ميل واحد الفيشي اكسل هي هادي. غنجي انا كليكي عليها، شنو غادي يطرا؟ ما غاديش يعرف يقراها السيستم ديكسبلوطاسيون ديالي. شنو كيعطاني هنا؟ ادوب عطاني بزاف ديال لي لوجيسيال، قال لي باش بغيتي تحل هاد الفيشي. اصلا هو ما عرفاش بلي اكسل، الا لاحظتوا انا ما عطانيش الاكسل كاع. مفهوم؟ علاش؟ حيت هنا ما كايناش هذيك ليكستونسيون ديالها. ها انت شنو كنجي هنا كندير بروبريتي، ياك هنا كتبان لي كريي تايم. فهمتي؟ ما عطيش لو تيب ديال الفيشي. التيب ديال الفيشي ها هو كاتب عليه غير فيشي، يعني ما عطيش هذيك ليكستونسيون، ما معروفاش هذيك ليكستونسيون. الا لاحظتوا شوف هنا في ليكون ديال الفيشي ما عطيش اكسل كاع، يعني انت تبقى مضارب مع تكليكي والو ما غاديش تحل مره. غادي دير البيسي اخر ما غاديش تحل. هو المشكل اللي بسيط، بروبليم بسيط. شنو كدير؟ خاصك غير تكون عارف. هنا غنجي غنكليكي دو فوا، ياك، وغادي ندير بوين ونكتب الفورما ديالو اكس ال اس اكس. ها هو اوتوماتيكمون هو رجع فيه شي اكسل. دابا نكليكي عليه دو فوا يتحل عادي. ها انت شوفوا ليكون اللي عندي هنا فاش درت لي اكس ال اس اكس. شو ليكون كيف داير اكسل، وشفت ركزوا معاه كيف داير. الا دابا درت اكس ال اس، ها هو اكسل، ولكن شوف ليكون. هاد ليكون راه قديم، هاد ليكون قديم، هو اللي كاين في هذوك لي فيرسيون قدام اللي فيهم هاد ليكستونسيون ديال اكس ال اس. يعني تقدر غير من ليماج ديال ليكون كتعرف واش فيرسيون اللي جديده ولا قديمه، يعني واش واحد الفيرسيون اللي تحتاج اكس ال اس ولا تحتاج اكس ال اس اكس. مفهوم؟ مثلا انا واخا ندير بحال هكا، الا كانت هاد الفيشي نهار تصوبات في فيرسيون جديده، ما يمكنش ليا نرجع نقراها بهاد الفورما. مفهوم؟ مكاش عندي، خصني انا ندير لي اكس ال اس اكس. غنقول ليه وي. دابا بارفوا انت ما طلعش لك هنايا هادشي هنايا، ما طلعش لك هاد الفورما، واخا تبدل ما غاديش تعطي. علاش؟ حيت انت كيكون هذاك لي سيستيم ديكسبلوطاسيون جداد كيكون فيهم ما كيافيشيوش هاد ليكستونسيون، كيافيشي لك غير السميه. يعني انت فاش كدير هذيك بوين اكس ال اس اكس حداه هنايا كيعتبرها راه مع السميه. دونك شنو كدير؟ كتجي لهاد لافيشاج ياك، هنا كتختار اكستونسيون دو نون دو فيشي يافيشيها. الا درت بحال هكا شوف ما تافيشاش، هاي كتبان لي كلاس سورت خو، كتبان لي ليكون ديال الفيشي. عارف علاش؟ حيت كاينه ليكستونسيون. ها انت باش نتاكد كنجي هنا البروبريتي هو عاطيني باللي تيب دو فيشي هي في دو كالكين مايكروسوفت اكسل. ها هي بوين اكس ال اس اكس. مفهوم؟ سوفر افيك اكسل. مثلا شنو كندير الا عندي بحال هكا؟ غنجي ديما لافيشاج ونكليكي على اكستونسيون دو نون دو فيشي باش يافيشي عليه، وانا نموديف
شي الا موديفيتها مثلا تكست، راه غادي يولي مطلع عليا على شكل فورما تكست. هاي شتي. الا درت لها مثلا كل فيشي اللي تيب ديال الفيشي، بحال مثلا اللي فيشي تكست كيكونوا بهاد التسميه بوان تي اكس تي، مثلا ديال الوورد كيكونوا دوك اكس بحال هكا. ها هو يولي يرجع وورد. شتي. هادشي ما كيعنيش انا الا بديتي ليكستونسيون راه غادي تولي فيشي وورد، لا. انا غير كنقول لك غير السيستم ديكسبلوطاسيون كيعرف كيعرف فيشي من ليكستونسيون ديالها، يعني ما عندوش واحد الذكاء خارق. هو كيتبع ديك ليكستونسيون باش يعرف شنو اللوجيسيال غادي يقدر يقرا بها ديك الفيشي. شكون اللي عنده شي كيسيون؟ واش مزيان داكشي؟ مفهوم اخويا، الله يجازيك بخير. بارك الله. ما كاين شي كيسيون؟ ما كاين حتى كيسيون. راه شوف اللي عنده شي كيسيون طرحو ماشي مشكل. مزيان مفهوم، ميرسي بوكو. مرحبا او بليزير. يلا نكملوا ليكسبليكاسيون ديالنا. يلا دابا هنا دوينا على الفورما ديال الفيشي اكسل كيفاش خاصها تكون، يعني ديما تكون اكس ال اس اكس ياك. دابا ندوزو فاش كنبغيو حنا نديرو واحد لي كالكول، كنحتاجو دي زوبيراتور. فاش كنبغي ندير واحد لوبيراسيون كنحتاج واحد لي زوبيراتور. شنو هما دوك لي زوبيراتور؟ مثلا فاش كنبغي ندير الجمع راه احتاجيت ندير هذيك السين ديال بلوس، يعني 6 زائد 3. بحال مثلا بغيت نحسب 6 زائد 3 انا كندير ايكار 6 زائد 3، يعني لوبيراتور اللي درت به لاديسيون هو هذا البلوس، هو هذا السيمبول ياك. قلنا ديما فاش ندير شي اوبيراسيون كندير ايكال، ها هو ندير اونطري حسبها لي تساوي ياك. هاد لي زوبيراتور كاينين انواع، بحال لي زوبيراتور اللي كنحتاجوهم في الحساب كيتسموا دي زوبيراتور اريتميتيك ياك. اسمحوا لي، قلنا كيتسموا دي زوبيراتور اريتميتيك ياك. هادوك لي زوبيراتور اريتميتيك نشوفوهم دابا وحده بوحده، ديجا شفنا شي وحدين ونشوفوا البقيه. بحال مثلا الا بغيت ندير لاديسيون ها هو كنحتاج السين ديال بلوس، غندير ايكال مثلا 6 موان 3 ياك. هاي. ولا مثلا عندي هنا 6 وعندي هنا 3 وبغيت نحسب هنا بغيت نحسب هنا لا ديفيرونس ديالهم ولا الجمع ديالهم. ندير مثلا هاي شنو غندير؟ غندير ايكال ونقول ليه خذ لي هاد السيلول دي بلوس هاد السيلول. هاي نعم ياك. بغيت نقول ليه دير لي سميتو سوستراكسيون، راه هي كندير موان، يعني هاد السين ديال الموان كنستعملوه جوج حوايج مهمين. شنو هما؟ الا بغيت ندير السوستراكسيون ولا بغيت انديكي بلي هاد النومبر راه نيجاتيف، مثلا ندير لي معايا موان شتي رديت هاد النومبر نيجاتيف. ها غيدير لي دابا 6 ناقص 3 هي 6 زائد 3 هي 9. مفهوم؟ دابا الا بغيت ندير الضرب راه كندير كندير هذاك السيمبول ديال ايطوال، ما كنديرش اكس. ردوا البال في لي كونكور في لي زيكزامان في اونتروتيان الا سولك كيفاش كدير واحد الملتيبليكاسيون راه كتحتاج ايطوال نجمه ماشي اكس. كاين اللي بزاف لي زيكزامان كيتقاول بسبب هاد الاكس كيكونوا كاتبين عنده، اما عندوش ما كيعرف واش بصح ولا لا، اما في الخدمه راه عادي تبان لك ما تعرفيش لك هذاكشي اللي بغيتي. هاي شي هو حسب لي 6 فوا موان 3 ياك. بالنسبه لهادشي قلنا الملتيبليكاسيون كنحتاجو ايطوال. دابا الا بغينا نديرو القسمه لا ديفيزيون شنو كندير؟ كنستعمل هذاك الباغ اوبليك، يعني هذيك كما كنقولوا حنا كنقولوا سلاش. نستعمل انا هذيك سلاش درت هنايا. هاي غنقسم 6 على ناقص 3 نورمالمون شحال خاصها تعطي ناقص 2. هاي هذه بالنسبه للباغ اوبليك هي كنستعملوها في لا ديفيزيون. الا بغيت انديكي على شي حاجه اللي نقول ليه راه بغيتها بورسونطاج غندير مثلا ايكال مثلا هادي نقول ليه بغيتها بالبورسونطاج. هاي غندير هنايا البورسونطاج. هاي شتي هو رجع ليا 0.06
يعني رجعها في المية. مفهوم؟ هاد السا رجعها هو السا في المية. هاي درت بحال هكا. سينو انا كندخل لي دوني ديالي بحال هكا، نقدر نخليها الا درتها بحال هكا وحسبت شي حاجه مثلا بغينا 6% ديال 100. هاي غندير هاد 100 وندير ايطوال نجي فوق ندير ايطوال. ما نولفش هاد الكلافي ديال الفيس. هاي شتي ها هو حسب لي 6% ديال 100 هي 6. هاي يعني نقدر نكتب حدا الرقم كيعرف عليك حتى كيتعرف عليها بلي راه بورسونتاج. سواء ندير حدا مثلا كما درنا حدا واحد الريفيرونس. فاش كندوي على ريفيرونس راه هو جي 3 سي 3 دي 3 كيتسمى ريفيرونس ولا كيتسمى لادريس ديال السيلول. أه وصلنا لاش درنا بورسونتاج. دابا الا بغينا هاد السين ديال الشابو ولا انسيرسيون شنو كيعني؟ هاد السين كنديرو الا بغيت نحسب الاس. مثلا بغيت نحسب 6 اس 3 ولا 6 اس 2. ناخذ اكزومبل مثلا بغينا نحسبو 3 أس جوج. ها هي 3 وها هي 2. 3 أس جوج عارفين شحال هي 9. غندير إيكار. هاي غنقول ليه خذ هادي 3 وغنجي الرمز ديال هاد الشابو ها هو 3 ودرت ليه دي 5 درت ليه شابو او 5 يعني درت ليه 3 أس جوج. 3 أس جوج خاصو يعطيني 9. هاي بون إلا ردينا مثلا أس 3 مثلا خاصو يعطيني 27. ها هي إلا ردينا أس واحد راه خاصو يعطي 3. هاي كما كنبدل راه كتبدل. مفهوم؟ بالنسبه لهاد لي زوبيراتور كيتسموا دي زوبيراتور اريثميتيك. هاد لي زوبيراتور كنحتاجهم في لي كالكول اللي كندير. دابا شكون اللي عنده شي كيسيون هنا قبل ما ندوز للدوزيام تيب؟ بالنسبه لهاد لي زوبيراتور قلنا كيما الا سولونا على شنو كيتسماو دي زوبيراتور اريثميتيك. بالنسبه دابا نشوفو نوع اخر ديال لي زوبيراتور. بالنسبه عندنا لي زوبيراتور دو كومباريزون. هاد لي زوبيراتور كنحتاجوهم باش نكومباريو ما بين مثلا ما بين واحد جوج ديال لي فالور. هاد لي زوبيراتور غنحتاجوهم بزاف فاش غنبداو نخدمو بدي فونكسيون. فاش كندويو على فونكسيون هي كتكون واحد فونكسيون مخصصه لإكسل لواحد الحاجه. مثلا بغينا نحسبوا الغاديسيون الجمع ديال بزاف ديال الارقام ما نبقاوش نديرو هذاك الرقم زائد رقم زائد رقم. كاينه عندنا واحد الفونكسيون كتحسب لينا الجمع. كاينه فونكسيون كتحسب موان. كاينه فونكسيون كل فونكسيون شنو كتحسب ياك. وسط هذوك لي فونكسيون كنحتاجو دي زوبيراتور دو كومباريزون. سيرتو ملي كنكونوا في شي فونكسيون لوجيك يعني شي فونكسيون كنبغيو نقولوا لها مثلا شوفي لينا هذا الرقم الا كان كبر مثلا من 10 قول لي راه فاليدي. كان قل من 10 قول لي مثلا نون فاليدي. يعني هادو دي زوبيراسيون كنحتاجو فيهم كومباريزون ما بين جوج ديال واحد الفالور وهاداش كنعطيو حنا واحد الفالور واحد الريزولطا ياك. داكشي اللي زعما نحتاجوهم في لي فونكسيون بزاف. خاصنا دابا نتعرفوا عليهم. بالنسبه الى بغينا نقولوا بلي واحد السيلول كتساوي واحد السيلول اخر راه كنستعملوا ايغال عادي. الا بغينا نقولوا اكبر كنستعملوا سوبيريور هي عادي انفيريور عادي. شنو هو الحاجه اللي الحاجه اللي خاصني نرد ليها البال بحالاش الا بغيت دابا نقول لي اكبر او يساوي سوبيريور هو ايغال. كاين هنا واحد لاشوش واحد الحاجه خاصنا نردوا لها بال. ديما خاصني ندير السيمبول ديال سوبيريور عاد اش ندير ايغال. الا سبقتي ليغال ايغال هي الاولى. اش كيعرف ليكسيل باللي راه بحال اللي باغي تبدا واحد لوبيراسيون. يعني ما عمره ما غاديش يدير لك داكشي صحيح. ديما خاصك اكسل الا بغيتي تقول لي سوبيريور ايغال خاصك دير السيمبول ديال سوبيريور وعادش ايغال.
ما عمرك ما ديرها بهذه الطريقه، دير ايكال عاد دير السيمبول ديال سوبيريور. مفهوم؟ بحال هكا غلط، ما غاديش يعطيك داكشي اللي باغي انت. وكاين اللي بزاف كيبقى يقول لك ما عرفتش علاش. دونك ديما الا بغيتي دير سوبيريور ايكال خاص يكون السيمبول ديال سوبيريور ولا انفيريور هو الاول. ها بحال هنا درنا سوبيريور عادش ايكال، انفيريور عادش ايكال. بالنسبه دابا الا بغينا نقولوا مثلا واحد جوج ديال لي فالور في واحد السيلول، واحد جوج ديال لي سيلول بغيناهم يكونوا مختلفين، غير يكونوا مختلفين يساويو اللي بغاو، غير يكون كتخالف واحد القيمه. مثلا حنا عندنا هاد السيلول A1 فيها مثلا 200 ولا فيها 200، حنا بغينا هادوك لي سيلول الاخرين بغينا نكومباريو واش كيخالفوا هاد 200، واش كيخالفوا هاد لو نومبر. مفهوم؟ اش كنديرو؟ كنقولوا باللي واش A1 كنديرو ايكال A1 نديرو سوبر انفيريور هو الاول وعادش سوبيريور. هاد الرمز كيعني اش؟ ديفيرون، يعني كنقول لي ديفيرون دو. مثلا كنبغي نكومباري واش مثلا عندي هنا 200، هنا عندي مثلا 300، هنا مثلا 100، ياك؟ الا درت هاد السيمبول على هادو اش غنقول ليه؟ غنقول ليه ها بغيناها تكون ديفيرون دو اش ديال هادو. غنقولوا مثلا هنا جي دو، ومن الانجليزي كل مره غيبقى يكومباري مع شي واحد، ياك؟ بحال مثلا الا جا هنا هذا مع هذا واش هو ديفيرون عليه؟ لا، يعني افيشي ليا واحد الريزولطا اللي باغي نقول انا، يعني التيست ما تحققش. كيفاش ما تحققش؟ يعني انا بغيت يكون ديفيرون ولكن هاد 200 راه ماشي ديفيرون، يعني يحط لي واحد لا فالور غنشوفوها من بعد. مثلا هنا راه ديفيرون 300 راه ديفيرون على 200، 100 راه ديفيرون على 200. مفهوم؟ غير عقلوا معايا مزيان على هاد لي زوبيراتور، وغادي فاش غادي نوصلوا لي زيكزامبل ديالهم غادي نفهموهم اكثر. غير دابا المطلوب منك هو تعرف كل حاجه علاش. الا بغينا نقولوا شي حاجه كتساوي شي حاجه ايكال، بغينا نقولوا سوبيريور ها هو الرمز ديالها انفيريور. بالنسبه لنا سوبيريور ايكال كنزيدوا ديما ليغال تكون من وراء السيمبول ديال سوبيريور ولا انفيريور. والا بغينا ندير ديفيرون هذه هي اللي جديده عليكم، هي اش كنديروا انفيريور و سوبيريور بحال هكا بهذا الشكل. هاد لي زوبيراتور كيتسموا لي زوبيراتور دو كومباريزون. مفهوم؟ دابا ندوزو لي زوبيراتور دو تكست. عندنا لي زوبيراتور دو تكست. بالنسبه لي زوبيراتور دو تكست عندنا وحده اللي كنستعملوها بزاف، هي لوبيراتور ديال كنقولوا حنا في الدومين ديالنا كنقولوا اند اللي هي اي بالونجلي، ولا كتسمى هي نورمالمون اي كوميرسيال، ياك؟ مثلا عندي انا واحد لا ليست، بلاتي مثلا عندي انا واحد لا ليست فيها لي نو وفيها البرينو، ياك؟ مفرقين بحال هكا. عندي مثلا هنا بن الشيخ، ياك؟ وهنا عندي مثلا يوسف، ياك؟ وانا بغيت صافي انا عطيت للناس مثلا يدخلوا واحد الفورمولير، دخلتو سمياتكم بحال هكا، وانا بغيت انا هاد الناس صافي ما بقاش كيهمني يكونوا مفرقين، بغيت نجمعهم نو اي برينو. بغيت يكون عندي انا نو اي برينو بحال هكا، ياك؟ شنو غادي ندير؟ كنقول ليه ايكال، ياك؟ كنقول ليه خذ لي هاد لا فالور، هاي هاد لا فالور، وكندير هذاك الرمز ديال ان، كنقول ليه عطيني هاد لا فالور الاخر. شنو الدور ديال هاد اند ولا هاد اي كوميرسيال؟ هي كتجمع ليا واحد لي فالور من جوج ديال لي سيلول ولا اكثر، انت شحال من سيلول بغيتي كتلاقي لك ما بين لي سيلول. مفهوم؟ كتلي لك لي سيلول. شوف فاش ندير اونطري، ها هو عطاني بن الشيخ يوسف، ها هي بن الشيخ، ها هي يوسف، عطاني بن الشيخ يوسف. دابا الا لاحظتوا هنا اش كاين، هي فاش كتلاقي لينا هادوك لي فالور ديالنا فاش كتليهم ما كتبقاش هي شا بن الشيخ يوسف. ولكن البروبليم اللي عندي انا مثلا انا ما بغيتش تكون بن الشيخ يوسف وتكون ما كاينش اسباس. ها الا لاحظتي لو نو ملاصق ليا مع البرينو، دونك شنو غادي ندير؟ هو ما كيديرش ليسباس، دونك انا ندير واحد لاسوس. غادي نقول ليه دير لي لو نو، مثلا نزيدكم اسوس اخر، مثلا بغيت نزيد انا نلاصق معاهم شي حاجه من عندي، نقول ليه اند مثلا نقول ليه 5، دير حداهم 5، يعني دير لي بن الشيخ يوسف وكتب حداه 5. هاهي شا
قلت ليه عطيني بن الشيخ يوسف وقلت ليه عطيني 5. الا بغيت نقول ليه زيد حدا مثلا شي حاجه اخرى، الا بغيت نزيد شي حاجه اخرى ولكن هذه المره تكست، بغيت نزيد كتبه، الا لاحظتوا دابا زدت رقم، الا بغيت نزيد كتبه ديما ملي من وراء ايكال بغيت نزيد شي كتبه خاصني نديرها اونتر غيومي بحال هكا. خاصني مثلا بغيت نزيد مثلا بن الشيخ يوسف مثلا نقول ديبارتمون انفورماتيك مثلا، بغيت نزيدها حدا ياك، نديرها اونتر غيومي بحال هكا. ها هي طاح. شوف الا ما درتهاش اونتر غيومي غيعطيني ايرور ما يبغيش يدوز. ها هو الا لاحظتو عطاني ايرور ديال لو نون، بحال اللي قلت لي شي فونكسيون ما كايناش التسميه. دونك ديما اي حاجه بغيت نديرها تكست كنديرها اونتر غيومي. نرجع فين كنا، ها هي غندير اونتر غيومي. شوف دابا هي افيشات ليا. دابا اتفقنا على واحد المساله، اي حاجه تكست كنديرها اونتر غيومي، سيرتو ملي من ورا ما كندير ايكال. بحال مثلا هنا بغيت نكتب تكست، مثلا بغيت نكتب يوسف، هاي ما احتاجيش نكتب ندير لي غيومي عادي. ولكن الا كانت عندي هنا ايكال وكتبت بحال هكا ماشي عادي، خصني نديرها اونتر غيومي باش كنقول ليكسيل بلي هادشي اللي دخلت لك هنا راه غير تكست. ماشي هما هادو لي غيومي. ها هي الساعه هي افيشا عادي دابا. فهمت؟ دابا كيفاش انا غادي ندير هذاك ليسباس، كنستعمل واحد لاسيس. اش كنقول ليه؟ كنجي هنا كنقول ليه عطيني هاد ا 5 اللي هي لو نو، وسطهم اش كندير؟ كنقول ليه كندير اونتر غيومي، كنحل واحد غيومي ها هي ياك، وكندير انا اسباس من عندي، يعني بحال نزيد واحد ليسباس على شكل تكست. هاو درت اسباس غنسد غيومي هاي ياك، ونعاود ندير اند. ديما خاص الا كنت غادي نلاقي ما بين جوج ديال لي فالور، خاص يكون عندي جوج ديال اند. اللي كانوا عندي ما بين ثلاثه ديال لي فالور خاصني جوج ديال اند. الا كنت نلاقي 4 ديال لي فالور خاصني ندير هذيك اند، هذاك السيمبول ديال اي كوميرسيال خاصني نديرو 3 المرات. ديما كنديرو ان موان زان. دابا حنا شنو لقينا لو نو والبرينو وليسباس. شحال احتاجينا من اي كوميرسيال؟ احتاجينا جوج هاهما، الاولى والثانيه. مفهوم؟ قلت ليه ا 5 اند ولا اي واحد ليسباس، ها هو درتو اونتر كيامي اي بي 5. فاش ندير اونتري دابا؟ ها هي بن شيخ يوسف شا، ها هي بالاسباس ديالها. مفهوم؟ يعني انا استعملت هذوك الاونتر كيامي ودرت واحد ليسباس على شكل تكست. مفهوم هاد المساله ديال هادو كيتسمى لوبيراتور دو تكست، ولا كنسميوها لي زوبيراتور دو كونكاتوناسيون، يعني كي كونكاتوني ليا واحد لي فالور كي ليهم. مفهوم هاد المساله؟ قلنا كاينين عندنا لي زوبيراتور اريثميتيك، لي زوبيراتور دو كومباريزون، لي زوبيراتور دو تكست، ودابا نشوفوا لي زوبيراتور دو ريفيرونس. مفهوم؟ هنا غنرجع نشرح لكم واحد فونكسيون باش تعاوننا على الشرح. مثلا هنا عندي هادو لي بري تيستي، بغيت مثلا نحسب التوتال. مثلا عندي دي فاكتور حسبت كل برودوي راسون، بغيت نحسب التوتال. كاينين بزاف الطرق باش تحسب التوتال. سواء غادي ندير ايكال وغنقول ليه دير لي هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، غندير اونتر ها هو عطاني التوتال ياك. سينو هادي الطريقه السهله والبسيطه واللي طويله اللي ماشي بروفيسيونيل. ها هي مسح. دابا الطريقه الثانيه شنو هي؟ كنجي هنا عندي واحد السيمبول ها هو ديال لاصون يعني الجمع، كنكليكي عليه ها هو اوتوماتيكمون سيليكسيونا لي دوك لي بيت. ها هو ندير اونتري، ها هو حسب لي لاصون ياك.
سينو شنو كندير انا؟ شنو كندير ايكال وكنكتب واحد سميتو واحد الفونكسيون اللي كتحسب لي الجمع، هي سميتها الصوم. هاي اون فوا كتبان لي انا كنكليكي عليها دو فوا. هاي فاش كنكليكي عليها دو فوا كيتحل القوس. اش كندير؟ كنسيليكسيوني داكشي اللي باغي نحسب ليه الجمع ديالو. مثلا بغيت نحسب الجمع ديال هادشي، ها هو غنسيليكسيوني نهبط بلا سوغي بحال هكا. هاي فوا الا مثلا بغيت نحسب نمسح بلاتي، مثلا بغيت نحسب لاصون ديال هادشي كامل، بغيت نحسبها ديال هاد الربعه. هاي نسيليكسيوني غير هاديك الربعه ونحسب لاصون ديالها. الا بغيت مثلا نحسب لاصون ديال شي وحدين ماشي ما كل وحده في بلاصه. مثلا نقول لي هادي اش نجي بغيت مثلا نعزل واحده اخرى، ندير بوين فيرغول بحال هكا ونكليكي على الاخرى. هادي مثلا بوين فيرغول، هادي بوين فيرغول، مثلا بغيت هادي بوين فيرغول هادي، وندير ونسد القوس وندير اونطري. يعني باش سيباريت بيناتهم درتهاش بوين فيرغول. ها هو فهمتينو؟ تعودوا معايا. يعني باش نسيباري من بين هاد لي سيلول. الا دوينا الا لاحظتوا هاد لي سيلول المجموع ديالهم كاملين سميناهم هو واحد البلاج. والبلاج قلنا عندنا دو تيب، كاين كونتيني وكاين ديسكونتيني. بالنسبه لهاد البلاج متفرقين ماشي اتاشي لبعضياتهم هذوك لي سيلول. دونك اش نقولوا؟ هو واحد البلاج ديسكونتيني، ياك؟ باش ندير واحد البلاج ديسكونتيني راه كنسيباري ما بين لي زيليمون ديالو باش بالبوين فيرغول، ياك؟ دابا نرجعوا للشرح ديالنا. تقريبا شرحنا هاد لي زوبيراتور، ولكن غادي نفرقوا دابا مزيان. دابا ملي كنخدم انا في هذيك الفونكسيون الصون، عندي ثلاثه الحوايج. الا بغيت ندير نسيليكسيوني واحد البلاج، شنو كندير؟ كنمشي ليه وكنسيليكسيوني بلا سوغي بحال هكا عادي كما درنا. سينو شنو كندير؟ خاصني نعطي الريفيرونس ديال البلاج. كيفاش نعطي انا ديك الريفيرونس ديال البلاج؟ مثلا فاش كنبغي نعطي واحد الريفيرونس ديال سيلول، كنعطي واحد الريفيرونس ديال السيلول، اش كندير سميه ديال السيلول عادي. كندير سميه ديال السيلول، مثلا السيلول هادي، هاد السيلول شكون هي؟ اف 2. هاهي هاهي تسيليكسيوني اوتوماتيكمون، ياك؟ دابا انا بغيت يبقى هابط من اف 2 حتى لاف 8، يعني كندوي على واحد البلاج. باش انا نانديكي ليكسل باللي كندوي على واحد البلاج، شنو كندير ليه؟ كندير قلت ليه اف 2، غندير دابا 2 بوين ونقول ليه حتى لاش يمشي، مثلا حتى الاف 8. ها هو شتي اف 2 اف 8. يعني باش ندير انا واحد البلاج، كيفاش نعلم اكسل بلي راه كندوي على واحد البلاج، كندير 2 بوين. مفهوم؟ ها هي 2 بوين. باش كندير 2 بوين هو عطاني بلاج. دابا باغ اكزومبل الا كان، شوف هذا عندي من الفوق لتحت عادي ساهل، ولا مثلا من هنا، من هنا A2 لا، ها هي 2 بوين. مثلا لهنايا شكون هي هادي؟ F2. ها هي F2 شاهد سيليكسيونات عادي بحال هكا. ولكن الا كان عندي واحد البلاج على هاد الشكل مثلا هكا، كيفاش كنعطي انا هاد التسميه؟ كيفاش نعرف السميه ديالو؟ شنو كندير ديما الا بغيت نعطي واحد البلاج اللي على هاد الشكل، يعني فيه دي لين ودي كولون بحال هكا، اكثر من كولون واحد، شنو كندير؟ كنشوف اعلى قيمه من هذاك البلاج على اليسار. شكون هي اعلى قيمه من هذا البلاج على اليسار؟ هي اش او 2. ها هي كتبنا او 2، ياك؟ كندير ابخي 2 بوين وكنشوف القيمه اللي لتحت كاع، ولكن هاد المره على اليمين. هي هادي، هي اف 8. درنا 2 بوين وندير دابا اف 8. هاي شي ها هو سيليكسيونا لي هنايا. نعاودوها مع شي حاجه اخرى باش تفهموا اكثر. مثلا انا نعطيكم شي بلاص، مثلا بغينا نحسبوا الجمع ديال هادو. كيفاش غادي نكتب ليه؟ غنكتب صوم، ها هي، ياك؟ ممكن كليكي عليها دو فوا، ياك؟ بغيت نقول ليه انا هاد البلاش اللي هو نكليك، غنمشي لاعلى قيمه. هما القيم لي فالور اللي كاينين الفوق، غنمشي لليسر. ها هي اللي كاينه في اليسار كاع هي سي 2. ها هي سي 2. من وراها انا كندوي على بلاش، غندير 2 بوين. ابخي غنمشي لتحت كاع ونمشي للقيمه اللي على اليمين فين كاينه دي 5. هاي شا
او حسب لي التوتال ديال داكشي. الا لاحظتو هو سيليكسيونا هنا. مفهوم؟ هادشي كيفاش كندير بالنسبه للبلاج لي كونتيني. الا كان واحد البلاج ديز كونتيني راه قلت كندير بوين فيرغول، يعني كنسيباري لي دوني بالبوين فيرغول. انت مثلا نقول لي هادي بوين فيرغول، نقول لي هادي بوين فيرغول، نكليكي على وحده اخرى شي هما تهزلو لي، غندير اونطري ها هو حسب. نرجعو هنا الريزومي ديالنا. اش قلنا عندنا دو بوين ياك، هاي اوبيراتور دو بلاج. يعني الى لاحظتوا هو واحد لوبيراتور دو بلاج qui produit une référence à toutes les cellules compris entre deux références, ces deux références étant inclus. يعني بمعنى ان هاد لوبيراتور ديال دو بوين شنو كيدير لينا؟ كي انديكي لينا بلي عندي واحد البلاج، هذاك البلاج كيجمع فيه كاع لي سيلول اللي كاينين ما بين جوج ديال لي ريفيرونس. الا لاحظتوا فاش كنسميو مثلا سمينا بي 5 بي 15، يعني من هاد بي 5 حتى بي 15 ياخذهم كاملين هاهي لي سيلول كومبري اونتر دو ريفيرونس. فهم؟ شي بالنسبه لي تيوريكمون. مفهوم؟ بالنسبه هنا فيرغول، الا لاحظتوا عندي انا فيرغول نورمالمون ما كايناش فيرغول. فيرغول كاينه في الفيرسيون لي اونغليز اللي عنده سمحوا لي، اللي عنده فيرسيون بلونجلي كي في بلاص بوان فيرغول كيخدم فيرغول. اما في الفيرسيون اللي بالفرونسي كنخدمو بوان فيرغول. يعني غادي ندير اش، غندير هنا كما لاحظتوا راه خدمنا بوان فيرغول. فين هي الفيشي ديالنا؟ خدمنا هنا بالبوان فيرغول. الا درتي هنا الفيرغول ما تخدمش، ولكن الا كانت عندك فيرسيون بلونجلي غادي تخدم لك الفيرغول. مفهوم؟ دابا الا كان هذا بلاج واحد ياك و ديز كونتيني. دابا الا كانوا عندي جوج ديال لي بلاج كونتيني وبغيت نجمع بيناتهم، يعني مثلا بغيت نجمع هذا وهذا، نجمع شي وحدين اخرين، لا تسمحوا لي، بغيت نجمع شي وحدين اخرين مثلا هادو اللي كاينين هنا، بغيت نجمع هادشي كامل هادو وهادو. شنو غندير؟ هادي غندير 100 ياك باش نديكي على هاد البلاج الاول. ناخد اش السيلول اللي كاينه الفوق كاع على اليسار اللي هي اش سي 2، ها هي دو بوين. وغادي نقول ليه السيلول اللي كاينه فين لتحت كاع اليمين اللي هي دي 5 ياك. ها هو سيليكسيونا ليا البلاج الاول، عطيتو البلاج الاول، بغيت نعطي البلاج الثاني، بغيت كلشي هاد البلاج وهاد البلاج. غندير دابا بوين فيرغول باش نسيباري بيناتهم، ونعاوتاني غنعطي اش. ها هو عندي هو هذا البلاج. سواء في الخدمه ديالك نتايا براتيكمون راه كتسيليكسيونيها بحال هكا، ولكن الا كنتي بغيتي تعرف كيفاش كنديرو لها، نشوفوا اعلى قيمه على اليسار اللي هي هنايا هي او 3، غندير دو بوين ونمشي للقيمه اللي لتحت ولكن على اليمين، ديما كيمشي على اليمين في التحت اللي هي اف 4. اف 4. دونك اشنو قلت لي انا؟ قلت لي خذ لي هذا البلاج، ها هو درت فيه دو بوين فيرغول، وقلت لي زيد لي حتى هذا البلاج، يعني غندير البلاج وغندير البلاج. ها هو احسب لي لاسون ديالو يا هادي بحال انا ليكزومبل اللي عندي هنا. مفهوم؟ يعني نقدر نعطيه جوج ديال لي بلاج. مفهوم؟ بلاج كاين هنا وبلاج كاين في بلاصه اخرى كنسيباريهم بوين فيرغول باش نانديكي انا ديما لشي بلاج راه كندير دو بوين. دابا الا بغيت يعني فاش كندير انا واحد بوين فيرغول راه كندير اش؟ كندير واحد لينيون، كندير واحد الاتحاد ما بين جوج ديال لي بلاج. وحدت واحد جوج ديال لي بلاج، عندنا لينيون. وشنو اخر كنلقاو عندنا؟ كاينه لانترسيكسيون. حنا درنا لينيون ما بين هذا وهذا. دابا الا بغينا نديرو لانترسيكسيون بمعنى اش؟ بغينا مثلا عندي هاد البلاج ياك، ولا نقولوا مثلا عندي هاد البلاج ياك، هذا نلونو بشي لون اخر ياك. عندي هاد البلاج الاول هو هذا والبلاج الثاني هو هذا، وبجوجهم كاينين في هاد لي فالور. مثلا نديروهم انايا بالموف. هاد اللي بالموف كاينين في البلاج الاول، بلاتي غنكادري باش يبان. كاينين في هاد البلاج الاول وكاينين في هاد البلاج الثاني، يعني لانترسيكسيون ديال هاد البلاج الاول والبلاج الثاني هما 14% 14%.
يعني فين كيتلاقاو في هاد 14% و 14%. هادو هما لي فالور لي كومان بيناتهم. الا بغيت انا ندير لا سوم غير ديال هادوك لي فالور لي كومان بيناتهم، اش غادي ندير؟ اول حاجه ديما نعطيه البلاج اللي عندي البلاج الاول شكون هو هذا، ها هو سيليكسيونيتو، ها هو الا لاحظتوا اعلى قيمه على اليسار هي سي 2 والقيمه اللي تحت كاع على اليمين هي دي 5. هاي بيناتهم 2 بوين ياك. اش ندير دابا؟ ما نديرش بوان فيرغول. الا درت بوان فيرغول شنو غادي نقول ليه؟ غنقول ليه دير لي لينيون. باش انا نقول ليه لانترسيكسيون كندير اسباس. هاي انا درت اسباس دابا شتي، ماشي نكتب اسباس، نكليكي على اسباس، ها هو راه دار واحد ليسباس وغادي نسيليكسيوني ليه اش، غنسيليكسيوني ليه البلاج الثاني. ها هو البلاج الثاني الا لاحظتوا هي اعلى قيمه على اليسار هي دي 3 والقيمه اللي تحت كاع على اليمين هي اف 4. ها هي وغندير نسد القوس ديالي وندير اونطري. دابا شنو خاصو يجمع ليا؟ خاصو ياخذ ليا يشوف هذا البلاج الاول والبلاج الثاني وياخذ غير لي فالور اللي كومون بيناتهم، يعني اللي متشاركين بيناتهم هما 14% 14%، يعني خاص يدير لي 14% زائد 14%. هاي الا لاحظتوا عطاني 0.28 حيت هما بورسونتاج. مثلا الا رجعتم ارقام يبان لكم بلاتي. حيد من هنا نرجع فورما نومبر، ندير هنا 14 وندير مثلا 4. هاي 28 ماشي. انا مسيليكسيوني هاد البلاج وهاد البلاج ولكن خلى لي غير لي فالور اللي مش شاركين فيهم. مفهوم؟ يعني الا بغيت ندير لانترسيكسيون كندير ليسباس، الا بغيت ندير لينيون كندير اش بوان فيرغول. هادو هما اللي كيتسموا لي زوبيراتور دو ريفيرونس. الا لاحظتوا عندنا دو بوان، عندنا بوان فيرغول. انا بلاتي نبدلها نسد على حساب بوان فيرغول ياك. هنا l'espace هو opérateur d'intersection qui produit une référence aux cellules qui sont communes à deux références. يعني اللي مشتركين من واحد جوج ديال لي ريفيرونس، جوج ديال لي بلاش. مفهوم؟ شكون اللي عنده شي كيسيون؟ بالنسبة إلى اش من اسباس كدوي عليه يوسف سيل تو بلي اوكا وبغينا نحيدو ليسباس بين لي نومبر كنديرو؟ واش عندك مثلا بلاتي انا نعطيك اكزومبل وقول لي واش هو هذا الاكزومبل اللي كدوي عليه؟ بلاتي مثلا واش كدوي مثلا عندك رقم بحال هكا، عندك مثلا واحد الفيشي وفيها اسباس ما بين الارقام بعضياتهم ولا اش؟ باش نعرف شنو نجو علاش نجاوب لك. زعما بغينا نديرو ان سون ديال بزاف ديال لي نومبر، الا ما كانش بيناتهم اسباس سون ما تقدرش. ما فهمت السؤال ديالك ولكن المهم نجاوب على داك الشيء اللي فهم. بحال مثلا اللي فهمت انا من لا كيسيون ديالك بغيتي ديري لا سون ديال بزاف ارقام ياك. مثلا رقم هنا رقم هنا رقم هنا، عادي غندير اش، غنحل السون، غناخد الرقم اللي بغيت مثلا هذا هو الريفيرونس ديالو وندير بوان فيرغول ونمشي للرقم الاخر بوان فيرغول نمشي لعند الاخر ياك وندير اونطري. نرجع. مفهوم؟ انا سيليكسيونيت كندير بوان فيرغول بداية. واش هذا هو لا كيسيون ديالك ولا سينو؟ خدي سميتو اكتيفي الميكرو قولي لي. الصون ما تبغيش زعما بغينا صافي واخا تتصيفط ليا ميساج وتشرحي ليا هكا ونشرح لك. شكون
شكون اللي عنده شي كيسيون حيت غتسالي لا سيونس هنايا؟ صافي غير نحبسو لا سيونس. شكون اللي عنده شي كيسيون؟ صافي نمشيو نقرا في الوريد البيضاء. المهم راه غادي بالنسبة لي ريزومي ديال هادشي اللي شفنا غادي نبارطاجيه معاكم في سميتو في الانستغرام، نحطو لكم على شكل دي زيماج. وبالنسبة للفيديو راه سوا في الجروب واتساب، غنحطو في جروب واتساب وفي يوتيوب وفي جروب الفيسبوك ديال فينيسيور، كاع لي جروب باش بحال كيصيفط كلشي.